اللي في الصورة باسل وكريم أول بودكاسترز بعد ما عملوا 111 حلقة مختلفة مرة واحدة اختفوا وملهمش أي وجود. والحلقات اللي قدموها دي كانت مع شخصيات سياسية وشخصيات بارزة في المجتمع، منهم من العيلة المالكة ومنهم فنانين وشخصيات مؤثرة، وكانوا بيناقشوا في حلقاتهم موضوعات مختلفة عن الاقتصاد والاستثمار والحضارة والفن. بس مرة واحدة ومن شهر ونص اختفوا تماما، ملهمش أي وجود ولا أي صورة بتقول كريم وباسل بيعملوا إيه. سر اختفاء البودكاسترز في القصة الكاملة. 2025 وتحديدا من كام يوم فاتوا، واحد من التيم اللي شغال مع البودكاسترز بعت لي رسالة غريبة جدا. قال لي ان اختفائهم ده ما كانش عادي، وان ورا التعتيم الاعلامي اللي عاملينه ده في سر كبير، وفي نفس الوقت محدش يعرف من التيم هم اختفوا وراحوا فين. ده غير ان في اشاعة طلعت بتقول ان الاستوديو بتاع البودكاسترز والكابلات والمايكات اختفت في ظروف غامضة، محدش يعرف مين اللي خدهم ولا حد يعرف وداهم فين. بس المعلومات الحقيقية واللي اتأكدت منها بنفسي ان البودكاسترز بيعملوا حاجة كبيرة، بيغيروا حاجات كتير جوه المضمون وجوه الموضوع، وحتى بيغيروا في الشكل زي اللوجو بتاع البودكاسترز. حتى التيم نفسه كله اتغير. وفي الاول انا شكيت ان الاتنين عملوا حاجة غريبة او ارتكبوا جريمة ومش عايزين حد يعرفها، وعلشان كده قررت اروح الاستوديو بتاع البودكاسترز بنفسي، اللي هو بالنسبة لي مسرح الجريمة. لان اكتشفت ان هم صحيح غيروا حاجات كتير، بس نسيوا يغيروا حاجة واحدة، وهو شكلهم. لان شكل كريم وباسل زي ما هو. استنوني مع البودكاسترز في الشكل الجديد. رجعنا لكم وحلقة جديدة مع البودكاسترز. الحلقة مش محتاجة انترودكشنز، مش محتاجة ان احنا نقول اي حاجة، لان احنا ابتدينا بالأستاذ سامح سند. ازاي حضرتك؟ يعني اهلا وسهلا. شفت الدخلة الإعلامية دي؟ انا مبسوط اني هنا معاك والله. والله احنا اللي مبسوطين جدا. ملك الرعب والجريمة. وعايز اقول لك ان ده محروس، ده كان صاحبنا زمان في سيزون 1. بشوف الله يرحمه. فطلعنا الجمجمه وحطينا له السماعات بتاعتنا وكل حاجه وبقى معانا. بس هو عاده بيتحط فوق، بس عشان انت جيت فقلنا ان انت بقى تعالى عرف لنا مين اللي عمل فيه كده. ده لازم. يلا ادينا واحده يا جماعه. الحلقه دي بقى فيها ايه؟ غموض وقصص وجرايم. فلو انت بتخطط وعايز تعرف ازاي هتعمل جريمتك اللي جايه او هتتمسك ازاي، لازم تتفرج بقى. احنا اللي هنتمسك. احنا كده بنحرض على الجريمه. الله يخرب بيتك. ما عندوش هو بيخش يدب على طول. لايك وشير وسبسكرايب بقى عشان ايه الحلقه دي بالذات، عشان ايه ما تعملش حاجه غلط كده ولا كده. يلا بينا. ازيك يا سموح؟ كله كويس. عامل ايه؟ كله كويس. انا بفكر نبتدي حلقتنا النهارده بقصه من قصصك، بس ما تكونش اتحكت قبل كده خالص. تمام؟ جاهز جدا؟ تمام. كاميرتك دي اوكي وكاميرتك دي. يلا 3 2 1 اكشن. عارف فكرة ان دايما الستات اكتر ابداع في الجريمة؟ سمعت. فالجريمة دي المفروض انها حصلت في السودان سنة 2008. شاب اسمه جعفر متجوز من واحدة اسمها سليمة، هي مراته اسمها سليمة. مراته العلاقة بينهم كويسة جدا، والعلاقة اللي بين اهله وبين الست او بين مراته كويسة لكن مش قوية. دايما عندها خلافات معاه، ودايما شايفة انه مامته بتحرضوا عليها عشان ينفصلوا ويسيبوا بعض وكلام شبه كده. جعفر مرة واحدة بعت رسالة لوالدته ان هو مسافر بره السودان، هيعمل شوية شغل وهيخلص ويرجع على طول. والام في الاول سكتت عادي، لان هو بيعمل كده كتير. هو يعني ايام كتير مش بيتصل وبيبعت رسائل. يعني قعد يبعت الرسائل دي بانتظام، يعني كل كام يوم يبعت لها رسالة يطمنها عليها وانه وصل البلد اللي راح فيها يشتغل فيها ومستقر جدا. عدى على الموضوع ده اكتر من 8 شهور. هي حاسة ان في حاجة غلط. ابنها مهما حصل مش هيقعد 8 شهور كاملين ما يتصلش ولا يسأل. واتكلم سليمة اللي هي مراته
تأكد لها ان هو اتصل بيهم واطمن على الولاد ومفيش اي حاجة خالص والموضوع عادي، وكمان تأكد لها انه صحابه اللي معاه بعتوا طمنوها وتمام مفيش حاجة. بعد ال8 شهور هي الام بدأت تقلق، ف يعني بتبص على الرسائل، لقت انه الراجل منتظم في الرسائل عادي مفيش اي حاجة، لكن شك ان في حاجة مش طبيعية. راحت عملت بلاغ في اسم الشرطة ان ابنها متغيب ومختفي يعني، وان هي مش متأكدة هو فين، وبتقول ان مراته قالت ان هو مسافر. تمام. الشرطة في الأول جابوا الزوجة وقعدوا يتكلموا معاها، أكدت لهم إن هو مسافر وعرفتهم رايح فين وده شغل، وإنه والدته على طول بتتضايق منها ومش بتحبها يعني، وإن العلاقات مش كويسة، وهي كانت منتظرة منها حاجة شبه كده وبتاع. ضابط المباحث شك إن كلام الزوجة مش مظبوط، راح جاب تليفون الراجل ده اللي هو جوزها اللي هو جعفر، وعمل زي كشف عن شبكة الاتصالات بتاعة رقم التليفون بتاعه، فاكتشفوا انه ما خرجش من السودان اصلا ولا خرج من المنطقة السكنية بتاعته. يعني شبكة الارسال لقطة ان الشبكة بتاعته موجودة في المنطقة السكنية بتاعته، ما اتحركتش. الموبايل ما اتحركش موبايل ما اتحركش. طب ازاي هو بيبعت رسائل باستمرار لمدة 8 شهور؟ جابوا الست تاني حققوا معاها، برضو مصرة على نفس الكلام. راحوا على البيت يكتشفوا ايه؟ انها قتلاه من 8 شهور ودفناه في اوضه النوم، واخده الرسائل، واخده التليفون بتاعه بتبعت لوالدته لمده 8 شهور. وكانت الخطه ايه بقى؟ انها بعد ما يمر شويه وقت هتبدا تقول انه العناصر اللي هناك اللي هي خارجه عن القانون قتلوه في اي حاجه، في اي مظاهره، في اي حاجه، والموضوع يخلص على كده. والمشكله انها دفنه جوزها في اوضه النوم في البيت اللي هم قاعدين فيه ومعاها اولادهم. بس تمام. بس كده. لا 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 والله العظيم في البيت؟ يعني إيه؟ في يعني البيت. إيه؟ في اوضه النوم بتاعتهم تحت السرير حفره. يعني هي محضره للجريمه دي قبل ما تقتله مثلا باسبوعين 3، عماله بتحفر بتجهز تحت السرير فما فيش حد واخد باله. وبعد ما خلصت الحفره خلاص وبقت جاهزه، قتلت، دفنت، قفلت كل حاجه تمام، وتاني يوم بدات تبعت رسائل لوالدته علشان ما حدش يعمل بلاغ بتغيب او باختفاء او باي حاجه. الفكره بس فكره ان انت تقعدي 8 شهور عارفه انه هنا وانت عادي. فدي قصه انا مثلا ما حكيتهاش وما قلتهاش. طب ما قالوش ليه؟ ما قالتش ليه؟ متضايقه منه، متضايقه منه. متضايقه منه. ما هي بص انا اكتشفت ما جابش الاكل الغدا وهو جاي. إن كيدهن عظيم. انا مش قايله لك تجيب بطيخ معاك وانت أيوة. مروح. فاكر في مره كنت حكيت قصه لواحده اسمها عزه اللي هي فجرت جوزها دي، فجرت البيت نفسه، جابت ازايز مولوتوف وفجرت في البيت عشان شاكه فيه، مش متاكده. هي مش متاكده، هي شكت فيه. عرفت انا ليه ما اتجوزتش لحد دلوقتي؟ اظن اتجوز. الموضوع واضح. ده سلامه، امن وسلامه. امن وسلامه. خايف على نفسك. لا. هو الستات امكر من الرجال في الجرائم. هقول لك هو انا اكتر حاجتين استغربتهم ان دايما اللي بترتكب جريمه بشعه قوي كده بتبقى دي اول سابقه اجراميه ليها. نهار اسود. يعني هتلاقي كل القصص اللي بنحكيها عندي اللي هي قصص غريبه يعني، هتلاقي دي اول سابقه اجراميه ليها. هي ما عملتش ده قبل كده، بس هتلاقي انه هي كانت مستعده لده من بدري قوي. عشان كده واحنا بنحكي القصص بتحضر، واحنا بنحكي القصص بنحكيها شبه السيناريو شويه، كانك بتكتب قصه فيلم او مسلسل، عشان الشخصيات لما انت بتعرفها تعرف الشخصيه وتاريخها وتركيبه الشخصيه، تقدر تتوقع هي عملت كده ليه او اتصرفت بالطريقه دي ليه. بس لا، الستات اكثر ابداعا. انا كنت سمعت في اكثر مره ابداعا في الجريمه والقتل قوي السيدات قوي. ولما تتكشف ولما بتتكشف ما اقعش لوحدي.
يعني آخد بقى لازم كل اللي يبقى حواليا في معايا. شله معايا كبيره. لكن يسامحكم. الراجل شكرا هو لا الراجل هيخش بغشامته كده وداخل طق كده عادي اهو في كشف في وشك جداً. دي آه. بس وانا اللي عملت كده وسايب بصماته في كل مكان في كل غبي مكان بقى. كل مكان بصماته. انا اللي عملت فيه كده اهو. انا هو ومعلم عليه باسل انظار، عارف ماضي انا اللي انتوا فاكريني خايف؟ لا انا اهو للذكرى. ايوه انا كنت عامه سمعتك بتقول في مره ان دايما الناس اللي بيبقوا اول مره يعملوا جريمه طبعا دايما بتبقى البشاعه بتبقى اكتر، جدا. لان كمان سمعتك انت بتقول ان علشان دايما اللي بيبقى عمل جرائم كتير بيبقى عمال يفكر ان هو مش عايز عنده خبره فمش طبعا. عايز ان هو ياخد القضيه تبقى كذا قضيه جوه بعض. هي قضيه واحده. دي في مره خبير كان من خبراء معمل الجنائي قالها لي في كشف مسرح الجريمه، ان لما بيدخلوا مسرح الجريمه ويلاقوا ان في اكتر من جريمه، بيعرفوا ان الشخص اللي ارتكب الجريمه ده ما عندوش سوابق اجراميه. يعني ايه؟ يعني سبق اصرار ويعني في فرق كبير بين الشخص اللي ارتكب جرائم قبل كده وفاهم، لما يروح يرتكب او بيفكر في جريمه ده على الناس يعني مش العامه، هتلاقيه يستخدم سلاح من جوه مسرح الجريمه. انما لو حد ما عندوش خبره تلاقيه وهو نازل من بيته رايح واخد يقتل معاه فلان، بقى واخد معاه السكينه بتاعته، الشاكوش والسكينه والسلسله، تمام؟ واخد معاه العده. فانت هنا سبق اصرار، انت راجل نازل ترتكب جريمه. هو مش في دماغه بقى الحاجات انما التفاصيل دي. اللي عنده خبره فاهم لو هيسرق يبقى يسرق ويوضح انه هو كان بيسرق، فلما الراجل شافه خاف فقتله، فيبين ان هي الجريمه مش القتل، كان داخل يسرق. اكنه ده كمان محامي في نفسه هو عشان دخل القصه دي او قبل كده. بيدافع عن نفسه، عنده او خبرة. بيبقى فيه دايما عنده خبره مسببات يعني. هتلاقي دايما حتى لما بتيجي يعني الكلام ده على لسان الناس اللي هي في الطب، حتى يقول لك لما بيجي لنا حد في الطوارئ مضروب سكينه او مطوه، بيعرفوا برضو اللي ضربه ده عنده خبره ولا ما عندوش خبره من الضربه من نفسها. الضربه، لانه اللي هم الطب الشرعي، لان اللي عنده خبره مش هيموت، هو بيضرب ضربه ما تموتش. انما اللي ما عندوش خبره هو بيلوش، غشيم. هو غشيم، فبيضرب في ضربات بتبان قوي ان ده ان هو سامح، انا نفسي اجيب حد من الطب الشرعي. يا سلام. ما تعرفش تظبطنا مع دكتورة حد؟ هو انت سمر. اصلا انت تعرف الناس دي منين؟ بص انا بحكم ان انا بقيت اقدم الجرائم، فبقيت عايز اتعلم الموضوع قوي، ان انا ابقى فاهم انا بتكلم في ايه. وبراكتس برضو، انت لما تقعد طبعاً. تحكي بتبتدي يبقى عندك خبره. طبعا. فاللي حصل ان انا لما بقيت اقابل بقى اطباء شرايين، اقابل خبراء معمل جنائي، اقابل محاميين، تقابلهم بصفتك ايه؟ بقدم انت راجل القصة مخرج وبعدين الكاملة. بقيت لا ما هو لما الناس حست ان انا بقدم المحتوى ده والناس حبته، طب ما تيجي نقدمه بطريقه فعلا مظبوطه اكتر بقى، وتبقى صحيحه بالظبط وفيريفايد يعني. بالظبط. انا في موثقة. الاول كانت الحلقه عندي زمان قوي ما كانتش بتزيد عن 3-4 دقايق، بسرد القصه بتفاصيل متاحه بسيطه، وانا ما بحبش اجود قوي في القصه، يعني لو هي ده اللي حصل بس فبقوله. لما بقيت اقابل بقى الناس اللي هي عندها علم بقى بجد وبتاع، بدأ يفتحوا لي مساحات ان انا اقرا القضيه اكتر. بس عامه انا هو فعلا عامه ده طلع ان هو علم الاجرام ده طبعا قصه كبيره جدا، وجوه الطب الشرعي طبعا والمعمل الجنائي. الطب الشرعي جواه اقسام والمعمل الجنائي جواه ممكن اقسام. تشرح لنا او تشرح كمان للناس الفرق ما بين الطب الشرعي والمعمل الجنائي؟ بص هو المعمل الجنائي هو اول خطوه، يعني الجريمه حصلت، المعمل الجنائي بيجي مسرح الجريمه، اوكي. اللي بيصور ويقعد اللي بيصور يحط بالظبط. فده اللي بيعمل ايه بقى؟ بيرسم سيناريو اقرب للي حصل تقريبا، يعني بيقدر يحدد هو دخل منين المجرم وخرج منين، مشي فين، اتحرك ازاي، فيبدأ يعمل سيناريو حقيقي قوي للي حصل، وفعلا بيطلع حقيقي. وبيبقى غالبا يعني الفروق بسيطة قوي. والمعمل الجنائي ده مش بيبقى بيشتغل على بني ادمين بس او جثث بس، هو بيشتغل على كل حاجه، باب بصمات، كل مطفش حاجة. ازاز مش عارف طبعا ايه. انا في حلقات عندي في خبير بصمات، في خبير حرايق،
انا كنت عايز في خبير الحرائق ده لو سمحت. ممكن عايز اجيب حد خبير حرائق. هقول لك على حاجه مثلا في خبير الحرائق. والله انا كان لا اسمع هتعرف انا هقول لك انا هحكي لك القصه اللي قلتها لك، بس هقول لك الاول السبب اللي خلاني ادور على خبير حرائق اعمل معاه لقاء. انا كنت اشوف الاقي مثلا جريمه حصلت، والمجرم بعد ما ارتكب الجريمه وقتل يعني مثلا ولع في المكان كله، فتلاقي المكان اتفحم. انا لو قتلت اعمل كده هتفحم عشان الاعتقاد عندنا انه مش خلاص بقى مش هيفيش حاجه تبان، مفيش بقى ولا هتلاقي بصمات ولا هتلاقي ولا بتاع اي حاجه. اكتشفت انه العكس تمام. ده خبير الحرايق بقى ليه عايز خبير حرائق. خبير الحرايق بيقدر مجرد ما بيدخل مسرح الجريمه اولا يحدد نقطه بدايه الحريق. ماشي. نقطة بداية الحريق دي بتعرفه على طول كده اوتوماتيك هو الحريقة دي متعمدة ولا لا. طبعا. انا لو الحريقة طالعة من مطبخ ده منطقي، من ماس كهربائي ممكن، لكن حريقة طالعة من ستارة سرير لا، كده يبقى في حد ولع هنا. واللي ولع ده مش شرط يبقى قاصد، ممكن يبقى قاصد وغير قاصد. ممكن تبقى سجارة، ممكن نعرف منين بقى قاصد ومش قاصد؟ هل تم استخدام مواد قابلة للاشتعال ولا لا؟ فبيبدأ يعمل تحليلات كيميائية يعرف هو انه تم استخدام بنزين اي ماده قابله للاشتعال مثلا، وهنا بيبدا يحدد الماده القابله للاشتعال. طيب انا النهارده مثلا شخص ارتكب الجريمه دي، مفيش بني ادم مش هيغلط. يعني انا خبير الحرائق في مره بقول له البصمات ده المكان تفحم. طبعا في حاجات هم اكيد مش بيحكوا بكل التفاصيل طبعا. بس يعني حاجات زي ايه، هو دارس سلوك الانسان، فعارف ان في الوضع وهو خارج من المكان ممكن يعمل ايه، فبيحط كل الاحتمالات والسيناريوهات المحتملة. فوارد يكون مسك الباب وهو بيقفل، وارد يكون هو قايم مسك ترابيزة، وارد يكون راح غسل ايده، بيحط كل عشان كده فيلم يقفلوا المسرح الجريمه ويقعدوا ساعات ويقعدوا يدوروا اصلا في حتت بالنسبه لنا غير منطقيه. طبعا انا سمعتك انت بتقول ان هم كانوا بيقوم بيجي لما يلاقي جوه في الطرف بتاع الحوض ان هو ده معناه ان في دم. لسه كنت بقولها لك. احيانا المصفى بتاعت الحوض هو غسل الحوض يفتح من تحت المصفى فيه. يعني هو وظيفته ايه؟ اولا ان يجيب حق الشخص اللي توفى او ارتكب في حقه جريمه. وظيفته الثانيه ان يرسم سيناريو للجريمه، وبناء على التخصصات بقى كل واحد بتخصصه. يعني في خبير معمل جنائي لبصمات، هو دوره يدور على البصمه. طب بس ازاي البصمه بعد الحريقه ما بتبقاش المفروض تتفحم؟ المفروض ما فيش بصمه اصلا، ده هو السيرفس يعني السطح اللي عليه البصمه ده مش موجود ما اصلا. هو ما انا لسه بقول لك ان هو بيحط السيناريوهات المحتمله في الخروج، ان هو خرج من هنا. بس البصمه لو على ترابيزه والترابيزه اتحرقت ما ينفعش يطلع منها البصمه. انا بس عايز اعرف لما اقتل البتاع بعد ما امشي هو مش ولا بيعتمد على الحاجات اللي احنا متخيلينها خالص. يعني هو بيقول لك مثلا ان هو طلع مثلا ممكن يقوموا باصين بره على باب الجنينه. فاهم اصلا بقى. ورابط الجزمه فسند على السور يعني كده بقى. هقول لك قصدي البصمه لما تتحرق بتختفي خلاص. يعني هقول لك على حاجه بمناسبه ان انت بتقول لي ايه، انا ممكن اعمل حاجه وما تجيش على بال حد. في حرامي اسمه رضا، الكلام ده 2006. رضا ده خطير قوي، ده كان حرامي شقق، كلية تجارة، هو خريج تجارة، عامل دراسات عليا يعني ومحترم قوي. ده كان متخصص في سرقة شقق في زايد في اكتوبر يعني. سرق اكتر من 40 شقة ما شاء الله. ليه اتأخر قوي كده عشان يقبضوا عليه؟ رضا ده كان ذكي ذكاء مش طبيعي، كان بيدخل البيت يسيب اكتر من علامة متعمد. يسيب علامات كتير قوي، انه يديك ايحاء انه دخل من الشباك وخرج من المنور، بس هو دخل من الباب، هو دخل من الباب ويديك ايحاء بعد شويه انه دخل من البلكونه، وكان يديك ايحاء انه دخل ما اعرفش من، فاهم انت؟ فمالوش بصمه. كل مش البصمه اللي هي البصمه. ايوه قصدك مالوش ستايل يعني. اللي هو كل مجرم له ستايل، فلما بتحصل جريمه الستايل بتاعه كده، هو مش ستايل، هو كل شويه بيغير. ودي اصعب حاجه. انا كنت بفكر جداً. في مره لما يكون في حد فعلا بفكر كده اعمل جريمه لو انا يعني اي حد هيعمل جريمه، لو عملت جريمه تانية
غصب عنك الطباع بتاعتك طبعاً. هتغلب عليك. طبعا هتبقى مثلا انت لازم تشرب بس قهوه زي قبل ما تروح السريع مثلا، ده فاهم اللي هو في- انت هتعملها. في ناس زي سفاح الجيزه. زي سفاح الجيزه، زي سفاح الجيزة، زي كله. في ناس هي مزاجها كده اعظم، او مش اعظم، باش اعظم اكتر القتله المتسلسلين على مستوى العالم، السيريال كيلر اللي هم بجد بقى بيسيب علامه، يسيب ورده. او ده قصد، بيبقى قصد. هو سيجنتشر قلت لي اعظم، ها بتحب انت لا هو انا بحب يعني انت الجريمه. انت رحت بقى عندك بقيت فانز لقتله معينين. في ناس الرضا بتاع السبتيه ده انا احبه احترمه. في ناس لما تيجي تقرا قصتهم تحس ان هو ايه، هو اصل المجرم حقيقه يعني هو بيكتب سيناريو، هو مش عارف انه بيكتب سيناريو، بس هو بيكتب سيناريو، هو بينقي الحوار والشخصيات اللي هيتعامل معاهم، وصبح ولا نهار ولا ليل، داخلي ولا خارجي، امتى، فروق الاوقات ده قد حقيقي، ايه، ده سيناريو وبيرسم سيناريو. فهو انت لما تيجي تقرا داخلي قصته ليل مثلا، كل مش حاجة. عارف ايه. هو هيعمل هنا ويرتكب كده، ويعني اللي هو هيتكلم مع مين ويقول له ايه، ولغه الحوار عامله ازاي، فاللي هو انت مش فاهم، انت بتكتب سيناريو. انت عمرك شفت اي قضيه او سمعت عن اي قضيه كان المتهم فيها صغير في السن؟ مش هقول لك طفل يعني، بس صغير في السن قوي. في قضايا طبعا اطفال، في منهم اللي هو عنده بص، اكتر شعب قريت فيه قضايا اطفال مجرمه وحشه قوي هي الهنود. فعلا. انا عامه بقرا يعني جرائم في دول كتيره، بس الهنود عندهم مستوى الجريمه في الاطفال صعب قوي قوي. يعني ممكن تلاقي طفل عنده 8 سنين وارتكب جرائم كتيره قوي وبيتحاكم. يا لهوي، ليها سبب ولا؟ هو اتربى في بيئه عنف في بعض القرى الهند. طبعا في الهند، بعض كتير يعني، كذا قضيه في الهند كده. انت اصلا بتجيب قصص الجرائم دي منين؟ يعني بتقراها ولا حد بيقول لك ولا؟ بص، المواقع الإخبارية بتجيب الجريمة في شكلها الخبري، وده اللي كان موجود قبل ما نطلع أقول إن بقى فيه قصة أو إن أنا أحولها قصة. تمام. المواقع الإخبارية دي اللي هو زي زمان اليوم الحوادث السابع، المصري اليوم، والحاجات أخبار دي. الحوادث، الأهرام. تمام. طول ما أنا بقى شغال على سنين يعني، بقيت أعرف بقى المصدر اللي هو معلوماته كافية، معلوماته مظبوطة قوي، لان في فروق، هتلاقي في فروق. بعدين بدات اشوف فكره موقع النيابه العامه بشكل عام، اللي هو الويب سايت بتاع النيابه العامه او اليوتيوب شانل بتاعت النيابه العامه، بيحطوا عليه المرافعات بتاعت القضايا المهمه الكبيره. انا اول مره كنت اعرف الموضوع ده منك على فكره، ان في يوتيوب للنيابه العامه بيحطوا عليه مرافعات. ده طبعا كان بالنسبه لي مفاجاه. فبيحطوا عليها المرافعه للقضايا الكبيره قوي، او للقضايا اللي فيها سنه ممكن تبقى راي عام سنه او مؤثره. فطبعا الجلسه دي بتبقى طويله يعني، فبنتفرج عليها عشان نطلع التفاصيل المهمه جوه القضيه دي. بعد كده انا معايا يعني من ضمن التيم، يعني معانا صحفيين، معانا ناس بتكتب قصه بشكل عام يعني، فنبدا نجمع كل التفاصيل بتاعه القضيه دي، ونبدا بقى نقعد وده حته بتبقى عندنا من البدايه خالص بقى، اللي هو انا هبدا القصه منين، لان هي دي الصعوبه. الهوك فين؟ انا احيانا بشوف ان قضيه كبيره قوي، جريمه قتل، بس اكتشف لما اقراها كلها انه البطل مش الجريمه اللي حصلت، ده الموقف اللي حصل له وهو صغير، هو ده السبب اللي خلاه يرتكب الجريمه. وعشان كده انت دايما بتبتدي من الاول خالص. ابتدي من الاول، او ممكن تلاقيني ابتدي من شخصيه، وممكن تلاقيني ابتدي من الجريمه. يعني احنا على حسب الجريمه وتفاصيلها بنبدا نعرف هنبدا منين. ممكن نبدا من حته تانية خالص غير كل الناس. ايه الطريقه اللي انت بتدور يعني بتنقي بيها؟ لان انا متاكد بتفتح بتلاقي 50,000 واحده. طبعا انت كل يوم الصبح على اي مواقع اخباريه في صفحه حوادث هتلاقي مليانه. ايه العيشه دي يا سيدي؟ انت ليه بتعمل في نفسك كده حبيبي؟ ليه اصحى الصبح اقرا جرايم واخش اصورها واخش انام؟ ايه نظام الكوابيس؟ ليه وليه حب الناس الفظيع في الموضوع اصلا؟ انتوا يا جماعه مجانين امراض. هو حب الناس جاي من ايه؟ ان انا خليتها قصه،
بس فسرد. ما هي قصه حقيقيه، ده ما حاجه هي حصلت، ده انت قصة المفروض لما حقيقية. تسمعها تقعد تقول الحمد لله رب العالمين ان انا بخير، الحمد لله مش عارف ايه، ما انا هقول اللهم لك. احفظنا. انا بحكم ان انا شغلي في الميديا فتره طويله، فانا اللي اتاثرت بيها قوي وبحبها قوي قوي الاستاذه راوية راشد. مم. فبرنامج خلف الاسوار مم. ده كنت بشوفه بيدخل بيوتنا والناس بتتفرج عليها مبسوطه مش متضايقه، وهي كانت بتنقي الالفاظ قوي وكانت بتعرف تخلي بس كانت الموضوع تخش على مجرمين خلف بس القبضان الاسوار. الاسوار طبعا. فعلا. بس الفكره فين بقى؟ تعال شوف جوه الحلقه الجانب الاجتماعي والجانب التربوي والجانب التنشئه لانها كانت بتتكلم في ده. فانا كنت طول من وانا صغير اجي اتفرج عليها، مش شاغلني المجرم خلاص، يعني الجريمه حصلت، عايز اعرف التنشئه بتاعته، ده اتربى فين، السيكولوجيه بتاعته. السيكولوجيه بتاعته، ده اتربى فين، ده اهله مين، ده عمل ايه. فعشان كده هتلاقيني حتى وانا شغال واخد نفس الطريقه. انت عامه اصلا كل حلقاتك دايما بحسك اصلا بتحلل الاول الراجل سيكولوجيا، اصله بعدين تخش في اللي حصل. اصل انا مثلا لما ابص الاقي ايه، يعني اللي بستغربه، يعني طبعا احنا ما بنجيبش كل الجرائم، ما انت بتقول لي بتنقي جريمه ازاي بقى؟ ان لازم يكون فيها قصه، مش مجرد جريمه، يعني لازم يكون بس فيها عندك طريقه قصة. معينه على طول بقيت هعملها، اللي هو انا بدور على 1 2 3. لازم يكون فيها احداث، هم. يعني حتى لو كانت جريمه نصب، احداث هي كلها جرائم، لازم يكون فيها حدث. فانت بتقعد تقراهم كلهم. طبعا. يعني نبدا نقول انت بتضايق انا بس متخيل انا انت مش بتنام متضايق، ازاي انا بس أصلاً. انا مش فاهم حياتك ليه بتعمل كده؟ هقول طب ما لك. تشتغل في البوليس يا باشا. عشان انا بحب الوثائقي جدا، انا اصلا مخرج فكرت تبقى محقق؟ جدا، وبعدين انا بحب الافلام الوثائقيه بتاعت الجريمه اصلا، وكنت بحب الافلام السينما اللي هي مستوحاه من احداث حقيقيه. بتنام كويس بنام كويس بجد والنبي؟ بص اتعودت بعد كده، يعني انا بقيت بقى بالنسبه لي مثلا لما حد من التيم عندي يكلمني يقول لي ده انا لقيت جريمه حلوه قوي، اقول له ايه؟ ياه. اقول له ايوه إيه؟ بقى يا جدع بقى، والله قشطه. الاقيه بعت لي بقى بعتها لي ايه، بسرعه وبتاع. الاقي مثلا جريمه مثلا فيها تفاصيل وايه وقصه، فاتبسط بقى قوي، وهم خلاص بقوا زي يعني. طب ايه الحاجه اللي انت دايما بتشوفها صفه عارف متشابهه في كل الجرائم، بالذات في الجرائم العنيفه، في صفات معينه للبني ادم دايما بتلاقيها بما ان انت بتقعد تحللهم سيكولوجيا؟ بص الصفه الاساسيه خفه الدم. لا هو حاجه ليها علاقه بالتنشئه، دايما كلها حاجه واحده. البيئه بتاعت التربيه والتنشئه. التربية. وكارثه التعامل مع الامراض النفسيه انها عيب. بقول لك الموضوع ده بجد بقى، لا ده حلو، ده الموضوع ده دي حقيقي اكبر جدا. كارثه، ده حلو والله العظيم. طب انا عندي سؤال، بما انك انت ملم بكميه قصص، وانت راجل مثقف مش عايز وراجل اتكلم، سايب اعمالي. انا سايب اعمالي هي اللي تتكلم عنك. راجل تقيل جدا وعندك براكتس في الموضوع وعندك تيم وكده، تقدر تقول ايه؟ وبكلم بجد والله، سيبك طبعا. ان انا وشي ضاحك وكده، لا عشان انا كده بتشتم في الحلقه، لا فمبقاش عادي. تفرق معايا. انا بعمل قاعد يقول لك كده. بتتكلم عن جريمه وبتضحكوا وكركر، ما علينا. تقول ايه للاهل في نصيحه لتربيه الاطفال عشان يعني يتفادوا حاجات كده، لان في ساعات بيبقى في حاجات في التربيه بتبقى بسيطه جدا بس تاثيرها كارثي. طبعا. يعني بص انا انا هكلمك من واقع احداث حقيقيه حصلت بالظبط. شفتها. انا مثلا فكره ان انت لو حد شاف ابنه بيكذب كتير قوي، ما ينفعش يتعامل مع الموضوع ده عادي، لازم يعالجه. لو حسوا انه ما عندوش ثقه في نفسه لازم يعالجه. لو حس انه هو ممكن مد ايده في المدرسه مثلا سرق حاجه من واحد صاحبه، اوعى تسكت، ما تتعاملش مع الموضوع ده عادي، ولا تعامل معاه ان هو ضحك خالص، ده مصيبه. لو شفته بيكذب كتير قوي في وسط اصحابه، مع بنات صحابه ايا كان، يعني ما ينفعش. احنا كمجتمعات عربيه بشكل عام بنتعامل مع المرض النفسي انه سبه وانه عيب، مع ان المرض النفسي ده عامل زي الانفلونزا، زي زي الصداع، زي اي حاجه، اي مرض. بس هو الكذب والسرقه والحاجات دي مش مرض، ده مرض نفسي. تنشئه، انت كده بتساعده ان انت سكت له ان هو عمل الخطا وانت سكت له. هو ليه الانسان ما عندوش ثقه في نفسه؟ دي مشكله نفسيه.
ليه ممكن يمد ايده؟ مشكله نفسيه. بس يعني ما عندوش ثقه في نفسه، ممكن يبقى ودانه مطرطقه يعني. ما هو احنا واحنا صغيرين برضو لازم يتعلم انه يتقبل اللي هو فيه، ولازم يتعلم انه لو عنده مشكله لازم يصلحها، مش مشكله فداريها اسكت عنها. يعني انا مثلا في قضايا كتير لما جينا نشتغل عليها لقينا ايه؟ ان الراجل عنده مشكله جنسيه، ده بجد والله حصلت، وما قالش لمراته. قبل الجواز يعني ما قصدك؟ قالش ما قالش واتجوز، وبعدين هي عرفت فاتضايقت منه انه ما قالهاش، فعايرته، قتلها. انت عشان حاجه بسيطه قوي كان ممكن تعالجها، او كان ممكن تتعامل معاها برضا. فالرضا النفسي ده اهم حاجه، ان انت لو عندك مشكله عالجها، اقف عندها، ما تعديهاش عادي وتسيب مشكلتك وتفضل تكبر المشكله دي. ممكن تبقى بالتفاهه دي بس الموضوع يقلب جدا كبير جدا جدا. انا كان معايا طبيب نفسي وعامل مع حلقه في اول الخيط اللي هو البودكاست بتاعي ده، فكان كل الاسئله ليها علاقه بالجرائم اللي نتيجه الامراض النفسيه او المشاكل النفسيه اللي بتحصل وهو الانسان مش مجرم. طب انت عارف انا كنت بقرا من قريب في الموضوع ده، ان ازاي مش بس السايكولوجي، ان دايما الناس بتبص ان هي حاجه نفسيه، ان هو مثلا واحد مكتئب او مش عارف مين، حاجات كده، او حتى حاجات واضحه زي مثلا باي بولر مثلا، او عنده حاجات كده بس، انفصام او انفصام او ايا كان، حاجات اللي هي الكبيره دي. بس اللي اكتشفته ان كمان في ناس بتبقى ان هي لما ببص لها للنيورو سايكولوجي، يعني اللي هو حتى الكيمياء بتاعت الدماغ، ان بيبقى في واحد مندفع جدا وبيعمل، ممكن يعمل بسبب اندفاعه ده ان هو ما بيعرفش يتحكم في مشاعره. صحيح. ان هو بسبب ان السيروتونين قليل جدا في مخه، فهو بجد عنده مشكله. يعني هو مش حتى مشكله نفسيه، لا هو عنده مشكله فعلا طبعا. يعني لما قريتها، يعني كانوا حتى مكتوبه في كذا حاجه بتاعت علم الجرائم، ان هم لما بييجوا يحللوا كل المجرمين اللي عملوا حاجات جنائيه كبيره، بيلاقوا دايما عنده حاجه مشكله في الاخر كيميائيا في الاخر. طبعا. ان هو يا اما عنده سيروتونين واطي جدا في دماغه، فهو الحته بتاعت اللذه او المتعه بتاعت الحياه، هو لازم عشان تجيله لازم يعمل حاجه اكستريم جدا جدا، والا هو مش مبسوط. وهو اتعود على كده، وهو هتلاقي في الاول وفي الاخر برضه لو ركزت هتلاقيه عنده ضعف في الشخصيه. طبعا طبعا. يعني هو مش متقبل نفسه. يعني انا مثلا هقول لك على حاجه. يعني انا زمان وانا في تانية ثانوي لحد تانية ثانوي كنت ما بعرفش انطق كلمتين على بعض، كان عندي مشكله في النطق. مشكله ما بعرفش انطق، يعني لازم اقف اعطل كتير في الكلام، مش عارف اتكلم. وكنت عندي مشكله بقى في ده وكان اهلي بيحاولوا يعالجوا ده بس مش عارفين، ويحاولوا يقفلوا عليا، يعني ان عشان ما اتعاملش مع حد بقى واتضايق وازعل وبتاع. جيت دخلت الكليه غصب عني اتعامل مع الناس، وهتقوم تقف وتجاوب وبتاع. ففجاه لقيت اتسالت سؤال في وسط مدرج، وانا عارف ان لو قمت الناس هتضحك. فقمت لقيت نفسي اتكلمت عدل. والله ما تأتأتش. ومن يوميها انا اتكلمت عدل. ايه ده؟ والله العظيم. وعملت بودكاست، مش بس وعملت ده بقى حياته من الكلام. بتكلم. طب بس ازاي ده حصل؟ ده غريبة جدا. ايه اللي حصل؟ انا من كتر الخوف اللي كان عندي ان انا الناس هتضحك، فقمت. انا لحد النهارده ما اعرفش ايه اللي حصل. بس بيتهيألي ده مش خوف، بيتهيألي دي شجاعه. انا بالعكس تماما. انا لقيت نفسي قايم. ما انت قمت واتكلمت، دي شجاعه. انا لقيته قايم. انت تحديت نفسك وقمت. ولقيته بيقول لي انت ما اعرفش، انت عارف الدكاتره اللي هم دول انت ايه. فقمت فجاه لقيت نفسي هي جزء من الثانيه انا ببص على الناس بربنت. انا متاكد ان الناس دي تضحك. فجاه لقيت نفسي، فقلت لا كده يبقى عند اي حاجه بعد كده اهدى. بس لما بنيجي نبص حتى للحاجات دي، مش بتلاقي ان الموضوع ممكن يبقى فيه حاجه غريبه؟ ان انت طب ما واحد عمل جريمه زي دي بسبب انه عنده مشكله نفسيه او فعلا عنده مشكله كيميائيه، وبعدين يعمل الجريمه، فالحل ان احنا نحطه في السجن؟ لا خليني بقى اقول لك الحته المهمه قوي اللي حصل مره بسببها خلاف على حلقه عندي. وفي ناس كبيره للاسف يعني، او كنت بعتبرهم كبار، اتدخلوا في الموضوع ده بطريقه غلط خالص، يعني بعدم وعي. المرض النفسي مش معناه ابدا
ان انا ارتكب جريمه وما بقاش مسؤول عنها مم. ابدا. اللي بيحصل انه لما المجرمين بشكل عام اول حل المحامي بيفكر فيه انه ده عنده مشكله نفسيه، مش في وعيه. مش في وعيه عشان يخرج. صح. فطلع الموضوع ايه بقى؟ ان الشخص ارتكب الجريمه وقال ان عنده مشكله نفسيه، فبيتحط تحت اشراف لجنه من الطب النفسي. اللجنه دي بتطلع 3 حاجات: يا اما الشخص ده عنده مرض نفسي او لا، دي اول نقطه. طب طلع عنده مرض نفسي، النقطه الثانيه بقى المهمه: هل المرض النفسي ده اللي عنده موصله لمرحله ان هو يفقد السيطره على نفسه لدرجه انه يرتكب جريمه؟ طب طلع مم. يلا النقطه الثالثه الاهم بقى: هل أثناء الجريمة حصل شيء يثيره ويخرجه عن شعوره يخليه يرتكب جريمة ممكن ولا لا؟ دخل في نوبة او حاجة. مظبوط. مم. وبالتالي بيحددوا في لجنة من الأطباء إن ده عنده مشكلة نفسية ولا لا، والمشكلة تستدعي ولا لا. مم. تمام. طبيب نفسي دكتور نبيل القط، واحد من أفضل الشخصيات الواحد، يعني الأطباء اللي الواحد عامل معاهم لقاء، وراجل محترم قوي، كان قريب قوي معايا، بيقول لي إن الأمراض النفسية عددها كبير قوي. مم. تمام. كلها ما تأثرش على الإنسان. يعني إيه ليها علاج، يعني اللي هو تاخد دواء ومش عارف إيه. في مرض أو مرضين بس في وسط الأمراض دي هي اللي بتبقى خارج السيطرة، مم. ولكن الباقي مش كده. بجد مش قادر تتحكم اللي في أنا مش افعالك. قادر أتحكم في أفعالي، ودي حاجات نادرة. علشان كده لما بيجوا يقول لك إيه ده أصل فلان ارتكب جريمة عشان هو مريض، لا، ما بتحسبش كده. بتبقى شماعه او شماعة حاجة. طبعا. وهم بيبقوا عارفين، يعني في النيابة وفي الأمن وكده بيبقوا عارفين ايه اللي كده وايه طبعا. اللي... بيبقى يعني استمر، يعني عارف، تخيل مثلا انت راجل مثلا تاجر عربيات. مم. شوف مثل غريب اهو: تاجر عربيات مجرد ما بتشوف عربيه واقفه بتعرف هي كويسه ولا مش كويسه. خلاص بتبقى حافظ. صح. طبعا صح. طبعا. هي نفس الفكره. فابريكا ولا لا؟ صح. بتعرف. انا ماليش في العربيات قوي، فلو شفت عربيه ولا هفهم. عادي. عايز 4 يجي لونها يبصوا. حلو. والله حلوة. جميله دي. حلوه دي بتجري أيوة. وخلاص. انما لا، انا اتخيل كل يوم بقابل ناس. طب خلينا نتكلم عن مسببات الجرائم. تمام. انت كنت قلت مثلا ان في قصه واحد عنده عجز جنسي فما قالش لمراته قبل ما يتجوزها، فهي مثلا. قفشت في عيرته فقتلها. صحيح. او فهي ما اتبسطتش وما عرفتش تتطلق فقتلته. صحيح. فبيبقى ايه اكبر او اكتر المسببات للجرائم الكبيره في مصر الكومن؟ بص، هو عشان بس نقسمها، لان الموضوع اصله كبير. يعني الجرائم انواع وتصنيفات كتيره قوي. النوع اللي انا بناقشه هو اللي فيه قصه. مم. انما في جرائم بتحصل كل يوم في العالم ما فيهاش قصه، هو شخص مجرم بيرتكب جريمه. فممكن يبقوا اكتر بس هم ما فيهمش قصه، مش ما أكتر. فهمش قصه، دخل يسرق، دخل يقتل، دخل يعمل، ما فيهاش قصه. تمام. بس اكتر جرائم او اكتر حكايات القصص اللي فيها لفت انتباهي قوي هي فكره التنازل عن الصح من الاول، والرضا بالغلط من البدايه، وانك تقبل بالاهانه او تقبل بانك تقل من نفسك او كده. كل الحاجات دي في كل القصص اكتشفت كلها بتأدي في الاخر لمصيبه. يعني انت ما بقاش شايف الغلط قدام عيني واقول معلش اصل الموضوع هيتظبط وبتاع، الكلام ده مش صح. مم. مش هيحصل. زي الكدبه البيضه زي كده. الكدبه البيضاء مش هيحصل. انا في جرائم كتير قوي، كتير قوي، ودي دايما بنحاول نأكد عليها في الحلقات. واحد يتقدم عشان يتجوز واحده هي رافضاه عشان في حد في حياتها، بس اللي في حياتها ده مش جاهز، فاهلها يغصبوها على انها تتجوز الشخص ده، فترتكب جريمه. هل هي مجرمه؟ لا خالص. وبنقول ده في الحلقات. هي ارتكبت جريمه وهتتعاقب، وممكن يبقى العقاب اعدام، يعني عادي. مم. بس المقصود انه مين اللي خلاها ترتكب الجريمه؟ هي قالت لكم لا، انا مش عايز اتجوز. واحيانا في المجتمعات البسيطه مم. في القرى يعني او مم. كده، البنت مش عارفه تقول ايه. هتقول لها ايه؟ هتقول لابوها ايه؟ فلازم الوعي هنا عند الاهل
انت هتوصل بنتك لكده او هتوصل ابنك لكده. رجعنا تاني لموضوع التربيه، ان هو ده طبعا هو التربية. العامل الاساسي هو بتاع الصح كل كلام الجرائم ده. اللي بتحصل في انا المستقبل. في الاول وفي الاخر لقيتها هو ده السبب الرئيسي. بس ايه اكتر شعور دايما خلقته برضو موجود في معظم الجرائم اللي انت شفتها؟ مم. هل دايما الجريمه بتحصل بسبب شعور بالغضب، ولا هل هو دايما شعور اللي هو دايما بتيجي من حته اصلا كره غيره. او غيره او بص، حب او في اكيد اكتر شعور معين؟ اكتر شعور يعني هم اتنين ونقيض بعض، يا الانتقام قوي يا الحقد قوي. هم. ودول اكتر حاجتين بلاحظهم كتير قوي. يعني في ناس ترتكب جريمة انتقاما من نجاح شخص، من حب شخص، انتقاما منه هو، يعني في بدون سبب، يعني مفيش سبب مقنع يخليه يقتل. مش هم. للدرجة دي يعني انا مش حابة جوزي او جوزي مش حاببني، ما يطلقني، ما تتطلقوا تنفصلوا وخلاص وشكرا. انما ليه اقتله؟ فتكتشف ايه لما تقرا بقى جوه الموضوع، هم. انه هي ما قتلتوش عشان خاطر عايزه تبقى جريمه، هي بتشفي النار اللي جواه. النار اللي جواها. هم. ف... هي غالبا بتفوق بعد ما بتعمل كده. طب ايه، عمر عدت عليك قصه او جريمه كنت عايز تطلع تقولها في البودكاست بتاعك وبعدين رجعت في كلامك عشان حسيت ان هي تبقى محرضه او ما يصحش او ما ينفعش او؟ لا، هو انا بص، انا وقفت بقالي سنه ونص او سنتين مثلا كل قصص الاطفال، برغم انها صعبه قوي صعبه قوي بصراحه. وفيها توعيه للاهل قوي، لان انا اكتشفت في الاخر ايه اخطاء بنعملها في بيوتنا ببساطه قوي. ابقى ماشي في مول وسايب ابني بيلعب، ما تقلقش هو بيلعب هنا جنبك. هم. ابقى قاعد في مكان وسايبه. هم. فلقيت لما بتحصل جريمه ويقبضوا على الناس ويبداوا يعترفوا، فاكتشف ايه بقى وانا عمال اقرا اعترافاتهم او اسمعها، هو كان عمال يعمل ايه المجرم؟ كان عمال يراقب الطفل ده على مدار ساعتين 3. اللحظه اللي هيعرف يخطف فيها او يرتكب جريمه هي الثانيه اللي انت بتقول مش مشكله سيبوه. وانت في دماغك بتبقى فاكر اللي هو انا لازم اسيب ابني برضو، مش هيفضل طول النهار معتمد عليا. سيبه بقى سيبه فين؟ يسترجل او سيبه صح. يجري شويه، سيبه سيبه فين بقى؟ يبقى طفل. سيبه فين؟ في المكان الطبيعي. اسيبه جوه نادي؟ في حاجات اكيد في الاخر كلها قضاء وقدر طبعا يعني. اكيد يعني. بس انا اقصد ايه، سيبه في مكانه الطبيعي، والباقي ده بتاع ربنا الحافظ يعني. بس سيبه في مكان طبيعي، ما سيبوش في شارع واقول لك اصل معلش، لا ما فيش حاجه اسمها كده. فانت بطلت بقى قصص الاطفال دي لأنها عشان مرعبة. جارحه جدا. مرعبه. انت متخيل يعني ايه شخص يرتكب جريمه في حق طفل عنده 6 سنين 7 سنين؟ لا طب ده قذرة. طب ده عمل لك ايه؟ قذرة. ولا هيقدر يعمل لك ايه؟ ولا هيقدر يدافع عن نفسه ازاي؟ طب معلش، هتطرق الى موضوع يلا. خارجي شويه، بما انك برضو راجل مخرج وراجل في الميديا بقالك سنين كتيره، فانت هتفهم انا رايح فين. ايه رايك في نقاش القضايا اللي هي الجارحه او المخيفه، بالذات الاطفال وكده، اللي بتبقى في شكل مسلسلات زي السنه دي كده؟ بص، زي لام شمسية يعني. التوعيه مهمه قوي، وده طبيعي انه لازم يحصل، وانك لازم تنور الحاجه اللي فيها مشكله في المجتمع. لازم تنورها. فكره ان انا اشوف المشكله وداري وشي عنها ده بيكبرها مش بيصغر. خليني اقول لك حاجه قريبه من ده. تمام؟ قضيه يمكن اغلبنا نسمع عنها، اللي هي اسمها التوربيني. عارفها؟ التوربيني دي سبب رئيسي في حل ايه؟ مشكله اطفال الشوارع. تخيل الناس عارفاها جريمه، بس انت ممكن تقولها سريعا عشان اللي مش عارفها. طيب التوربيني ده اللي هو شخص كان بيرتكب جريمه في محطه القطر، كان بيجيب الاطفال اللي هم ما لهمش اهل، وخليني احكيها لك سريعا كده. المهم يعني اكتشف ان هو قاتل اكتر من 32 طفل بيرميهم قدام القطر. التوربيني ده له تصنيف عالمي. يعني انت تدخل على ويكيبيديا اكتب اشهر قتله متسلسلين في العالم، تلاقي التوربيني ده رقم 21. فهو مش شخص عادي، قاتل متسلسل بمعنى الكلمة. تمام؟ محتاج يتسلسل، مش قاتل متسلسل. طبعا.
طب لما 2006 التوربين ده ما كانش فيه لسه في كاميرات مراقبه كفايه، ما كانش فيه طبعا الكلام ده. طبعا. اتجاب ازاي؟ انه اللحظه اللي لقوا فيها هياكل عظميه والطب الشرعي اثبت ان كل الهياكل دي لذكور، مفيش بنات، كلهم ولاد، كلهم الاعمار السنيه ما بين 12 سنه و14 سنه، وكلهم تم الاعتداء عليهم، وكلهم ميتين بالقطر، يعني دهس قطار. مم. رقم واحد ان اللي عمل الجني ده ذكي، لانه دهس القطار دي جريمه او سوري محضر معروف قوي في السكه الحديد، ان شخص مش واخد باله يا عيني فدهس وبالذات لو القطار. عيل إنه صغير مش حدش كان بيزنس از يوجوال يعني. ايوه ده عادي حتى بره في جداً. الاندر جراوند كل يوم حد بيموت ده في بيحصل عادي. فدهس القطار دي جمله عامه بتتكتب باستمرار. بس يلفت انتباههم ايه بقى؟ ان احنا لقينا ساعتها، هم لقوا 12 جثه او 12 هيكل عظمي. طبيعي ان انت هتلاقي 12 محضر اختفاء للاطفال دي، مفيش فما لقوش ولا محضر اختفاء، عشان يتم بقى. ما لهمش حد. مم. فالضباط بدأوا يشكوا ان احتمال يكون العيال دي ما لهمش حد، فيبقوا اطفال شوارع. فبدأوا يعملوا أكمنة على الأماكن اللي بيتجمع فيها أطفال الشارع بالليل، لحد ما قبضوا على واد اسمه بقه، طلع هو المساعد بتاع التوربين واعترف، وطلع فعلا العيال كلها أطفال شوارع. مم. جميل. ساعتها طلع قرار بعلاج أو حل مشكلة أطفال الشوارع بسبب قضية التوربين. ياه. تخيل، يا دي من ضمن الأسباب يعني. بس أنا أقصد إنه مناقشة القضايا وإنك تنور المشكلة مهمة. والتوعية. بس الطريقه، طبعا طريقه في التوعيه طريقة. وهتستعمل انهي قناه عشان توصل طب الطريقه دي. انا هقول لك على حاجه. انا عمري يعني انا مثلا بقدم جرايم وشيء المفروض ان هو يعني تقيل يعني. صعب وتقيل. انا عمري ما حطيت عنوان مثير، عمري ما حطيت صوره ملفته عشان تتفرج على فيديو، عمري ما تعمدت اقول لحد اعمل لايك او اعمل شير خالص، عمري ما عملت انترو يخليك تكمل الحلقه عشان هتشوف واحده هتشوف كذا. ما عملتش كده، لاني كنت شايف انه انت بتقدم محتوى في الاصل انا بحبه، يعني انا بحب اللي بعمله. تمام. فلو 10 شافوا انا هتبسط، لو 20 شافوا انا هتبسط، لو 100 انا هتبسط. يعني بالعكس، يعني أنا البدايات خالص انا ما كنت بعرض حلقه والاقي فيه 15 واحد شاف، منهم 10 من عيلتي، كنت اتبسط قوي يعني ان هو انا اتشفت. دلوقتي انت انا بقيت اعدل. يعني الاول ما كنتش بهتم قوي بالالفاظ، كنت اقول اللفظ زي ما هو او اجمله سنه. لما بدات الاقي الانسايت عندي بتقول ان انا في اطفال بيتفرجوا عليا، بتعدل اللفظ ان انا ما اقولش كلام صعب. بقيت احاول احط في الاخر الحلقه جزء توعيه، نصيحه اللي بحبها اللي في الاخر، اللي هو احاول بقى ايه، يمكن حد طب ليه عملت كده. هبقى ابعت لك مسجات كتيره الحمد لله جايه لي من ناس بسبب حلقه غير سلوكه او غيرت سلوكها او خدت بالها انه كانت داخله هتغرس في حاجه، هي داخله برجليها مكمله في قصه مشابهه مثلا. كانت حاجه حلوه قوي. من حاجه مثلا مالهاش علاقه بالجريمه، من الحلقات اللي فرحت بيها قوي، كنا عاملين لقاء مع ست جميله قوي اسمها فوقيه، في منطقه اسمها مقابر المجهولين، اللي هي الناس اللي توفت في حوادث او في حاجات كده مش لاقي لهم اهل، فبيدفنوا في مقابر اسمها المجهولين. فرحت عملت معاها لقاء لاني كنت عايز اعرف ايه مقابر المجهولين دي وازاي بيتعرفوا. يعني انا بعد كام سنه عرفت ان انا مثلا واحد قريبي توفى وعرفت ان هو اتدفن هنا، بعرفه ازاي. فبدات تشرح ليهم طريقه مختلفه وليهم شكل فيها وصف للجثه، مفيش اسم. يعني انا ما بقولش هنا جثه محمد، انا بنقول جثه الشخص الفلاني اللي طوله كذا ووزنه كذا ومواصفاته كذا واللي توفى يوم كذا واتحط هنا. تمام. وفوقيه دي اللي ماسكه المقابر دي عن ابوها، يعني ابوها اللي كان ماسك وبعد لما مات هي اللي مسكت دي حاجه تبع الحكومه بتتورث طبعا. يعني هي شغاله
ماسكه المقابر طبعاً. المجهولين تبع الحكومه. طبعا ففي طبعا زي الكتاب اللي هو كل المقبره دي فيها واحد طوله كذا، بالظبط. شكله كذا، اسمر. كل واحد فين بالظبط، والنيابه عارفه مين هنا ومين هنا، كل حاجه. الحلقه دي لما اتذاعت، واحده بعتت لي انها بسبب الحلقه دي عرفت ابوها فين. عمرها ما فكرت تروح الحلقه تبص بتاعتك معاها. معاها. آه، فراحت آه. سألت، فعرفت انها ينفع تروح عند، يعني تسأل في مكان معين له علاقة بمقابر المجهولين، وتقول المواصفات وتجيب الصور، وعرفت توصل لابوها. يا خبر. فدي حاجة بالنسبة لي مثلا كانت انا عاملها بهدف ان انا يعني ايه، اللي هو نحمد ربنا ان احنا لينا حد في الدنيا عرفنا الحمد وبتاع ايه ده. في ناس يا عيني ما وكويسة قوي، بس ما حدش عارفه، حدش تعرف عليه. طب عمر بقى حصل حاجه نقيض اللي انت بتحكيه، ان انت بتحكي القصص وبيحصل لك ساعات حاجات كويسه منها، او بتفيد ناس او بتوعي ناس فبيستفادوا منها؟ عمرك بقى طلعت حكيت قصه عن جريمه حصلت، فجم مثلا اهل الجاني قاموا كلموك قالوا لك ما تلم الدور بدل لا هو مرة ما نقول له عليك؟ هجيبهولك. بص انا في مرة كنت عامل حلقة اسمها بين السرايات، حلقة موجودة عندي يعني وما شلتهاش. بين السرايات المفروض الاهالي اتقسموا لاتنين. اهل الشاب اللي ارتكب الجريمة، هو قتل خطيبته واخته واختها سوري وامها، مجزرة تعتبر يعني. بين السرايات اللي عند جامعة القاهرة دي. تمام. وبعدين قال انه عمل كده بسبب السحر الاسود، ان هو مسحور يعني مسحور وما كانش عارف يسيطر على نفسه. كان كل ما بيحاول يخرج من العيله دي بيضطر يرجعوه تاني بالسحر وبيسيطروا عليه وبتاع. فقتلهم بالجريمه الصعبه دي يعني. ده راح عندهم البيت عشان يتخلص من السحر ده، يتخلص من السحر، لانه عرف ان جدتهم برضو كان ليها في السحر، ان حد قتلها بالطريقه دي. عشان كده بقول لك قصص، هي قصص غريبه في المجتمع يعني. بعد ما ذات الحلقه، اهل البنت بقى المجني عليها تواصلوا معايا واكدوا لي انه الكلام ده عكس كده، ان الولد ده هو اصلا مجرم وهو كذا. فهم كانوا بيقولوا ان في قصه من طرف اخر لازم تسمعها برضه. من طرف اخر. انا رحت عملت ايه؟ عرضت وجهه نظرهم وقدمت اعتذار ان احنا ما بنقصدش اساءه للعيله، يعني ما بقصدش اساءه للعيله. فعملت حلقه تانية؟ لا رد بس. رد بس. تمام. بس بعد كده لقيت ايه؟ انه الاهالي اللي في المنطقه نفسهم متقسمين اتنين. 50% ومش نسبة يعني، مش زيادة، هي 50% عارف متأكدين ان الموضوع له علاقة بالسحر، و50% شايفين ان الولد هو اللي غلطان. بس هي جريمة حصلت حصلت قدام الناس في الشارع. دي مصيبة يعني. مهما كان انت تعرضت لايه، ايه اللي انت بتعمله ده يعني؟ بس هو دايما في الرأي والرأي الآخر، او في قصة من ناحية المجني عليها وقصة من ناحية الجاني. فاحترمت ده. انما بقى ايه لما الاقي مثلا ايه، جايب واحد او واحده مثلا قتلت جوزها وقطعته وحطته في شوال ورمته، والاقي اهلها بيكلموني اتقي الله حرام عليك انت مشوهها ايه؟ دي مقطعوهم بهدلهم مقطعوهم. وانت دلوقتي بطلت تقول الاسم الكامل؟ طبعا عشان تريح دماغك من القصص دي. بص مش مساله اريح دماغي، بس انت بتحط صور. الصور دي حقيقيه، بس بشيل العين. لو تبقى صوره حقيقيه بشيل العين دلوقتي. لا ده انت لا يمكن لو في قضيه رأي عام شايف لك بتاعه في المحكمه وهي بتتكلم وطالعه لا قضايا الراي العام دي حاجه تانية، لانها منشوره اوريدي. خلاص بتبقى اللي هي حماتها قتلت. لا دي منشوره، دي قضايا راي عام منشوره. انما اللي هي انه الاعلام جابها بكتير، فخلاص هي صورتها معروفه، مش انا اللي هشير. لكن انا بتكلم على بقى القضايا اللي مش معروفه قوي. بس انا ايه اللي خلاني عملت كده؟ انا في الاول الحلقات زمان قوي كنت بقول مكان الجريمه واسم بالكامل وكل حاجه، كنت امين قوي يعني لازم 012 22 ده اللي قتل محمد ابن جارتي. تمام. لقيت الناس بقى اللي هم بيتابعوني باحترام قوي يعني، لقيتهم بعتوا لي انه ما يصحش كده بلاش ما تقول ما بقى يعني احيانا بيبقى اهاليهم ما لهمش ذنب، حرام بتاع. فقلت طب صح يعني، الاسم الاول ما كفايه يعني، مش لازم كل التفاصيل. وعمم المناطق السكنيه. يعني دلوقتي بقيت اقول ايه في اسكندريه، هو اصلا في الطريقه اللي هي بتاعت ميم عين دي، محمد عبد الله مثلا ميم عين. بس انا هقول لك بصراحه، هي دي حاجات
كانت زمان. وده يوم وبعدين انا اكتشفت عشان بقيت جوه الموضوع ده قوي ان 3/4 حد غلط. يقول لك ايه ميم عين، تجيب مصدر تاني يقول لك كافيه لنفس اسمه القضيه، بالكامل بقى لنفس بس انا القضيه. بيتهيألي ان هو بيبقى عايز يحكي القصه، مش فارق معاه. ايوه ما هو ده فعلا ما حدش مش فارق فارق معاه معاه الاسم يعني. الاسم. بس هي بس الفكره فين، ان انا عشان خاطر بحكي قصص حقيقيه هم. فعلى الاقل بنقول الاسم الاول وفي حلقات بس بنبقى كاتبين يعني نتم استخدام اسماء مستعار، بس بنكتب على الحلقه في الاول نتم استخدام اسماء مستعار. دي الاسباب انها قضيه مش يعني قضيه فيها لسه رايح راجع شويه. رايح راجع وفي عائلات، فبلاش. احنا لو رجعنا تاني كمان للحته بتاعت النشأة والبيئه، انت كنت برضو حاجه من الحاجات اللي انت كنت بتتكلم فيها اللي عجبتني قوي فعلا، ان بسبب ان احنا مجتمعاتنا برضو الحته بتاعت التربيه اللي هي اللي برضو احنا مجتمعاتنا فيها العائله قوي والدين، ولسه حتى لو واحد ممكن يبقى مش متدين قوي او واحد متدين قوي، بس في الاخر لسه عندنا عارف زي ما تقول ايه اصول طبعا مخليه مهما كانت الجريمه عندنا في بلادنا في المنطقه بتاعت البلاد العربيه كلها عمرها ما بتبقى جريمه بشعه قوي، او حتى لو في حاجه جريمه بشعه قوي ما بتحصلش بنفس الكميات بره. طبعا. وكنت دايما بقعد اقول هو ليه بره على طول في حاجات كتير بتحصل دايما الجرائم في ايه ده يا جماعه، في ايه اللي هم المتسلسلين دول كتير جدا، في ايه اشمعنى؟ لما سمعتها منك حسيت فعلا الموضوع بره اللي هو عارف اللي بيسموها ايه، اللي هو الجزء الانساني ده متشال اصلا، اللي هو حتى المشاعر الانسانيه دي متشال. هتلاقي احيانا مثلا جرائم في مصر هم بيصوروا يقول لك اصل ده انا بعد ما قتلت والله صعب عليا فقلت احطه هنا قلت اعمله هنا بقى. بس ده بجد على فكره والله، رغم ان هي بجد حاجه مجانيني، بس هي هم بيقولوا كده. بره لا. يعني مثلا واخيم كرول ده من اشهر القتلة المتسلسلين في المانيا، ده في فتره الستينات والسبعينات يعني، تمام. ده كان بيرتكب الجريمه ويقطع البني ادم بالكامل ويرمي الجثه كلها في المصارف اللي هي المجاري يعني، وخلاص ملوش اثر. وتم اكتشافه بالصدفه بعد ما قتل اكتر من 60 بني ادم. 60؟ انت متضايق من الجرايم؟ ايه الحلقه دي يا دعوه امي على راي النص. ايه ده 60؟ ايه ده 60؟ بس عشان كده لما ان فعلا قضيه بتاعت سفاح التجمع كانت حاجه غريبه طبعا. سفاح التجمع هو ثقافته كلها امريكاني يعني، هو وفعلا هو عاش في امريكا، ما هو ثقافته كده كلها يعني. بس ناسي اسم السيريال كيلر مشهور، قلته كتير بس قولوا احنا هنعمل عليه سيرش حالا على دماغي، هجيبه لك حالا يعني. هو ده تيد باندي. تيد باندي اكيد. تيد باندي ده اشهر واحد، ده عاملين عنه نتفليكس عملوا نتفليكس دوكيومنتريز. اتفرج على تيد باندي كويس واتفرج على كريم سفاح التجمع، هتلاقي كريم بيقلد تيد باندي بالظبط. تصدق ممكن بالظبط فيها فعلا بالزبط. كتير انا القصتين قدامي، انا عامل سفاح التجمع، لا هي بالظبط بنفس الطريقه بنفس الاسلوب. الفرق بس ان تيد باندي هرب 2-3 من السجن يعني، عرف يهرب. وكريم عمل ايه؟ كان بيحاول يهرب لما اتقبض عليه حاول يهرب. هو متاثر بيه جدا، هو عايش جواه. هو بص، القاتل، ايه الفرق بين القاتل المتسلسل؟ الحلقه دي هتبقى كلها قتل انت عندك حاجه ممكن ما عنديش حاجه محسسني. انا مستعد اتكلم على انواع فليفرز يلا بينا. اللي اكلناه في رمضان كان ايه كان يعني. انا هاخدك في حته تانية بعد هطلعك في حته تانية. خلصنا الاول بس من المتسلسلين يعني الفرق وانا هدخلك في طرطشه دم على التيشيرت وبعدين عمال كل شويه ابص ورا الكنبه واحنا في التجمع، فلو اصلا قصه والتجمع سفاح التجمع وقعد معاك جنبك كريمه وكريم. عايز اقول لك انه القاتل المتسلسل والسفاح الفروق بينهم كبيره قوي. القاتل المتسلسل مش شرط يكون عنده هدف من اللي بيعمله غير حب انه بيعمل ده، يعني هو بيحب يقتل، ما عندوش سبب يعني، مش بيسرق حاجه، مش بياخد منها حاجه، مش عشان كده تلاقي مثلا ايه، سفاح الجيزه يصنف سفاح
لكن كريم اللي هو اتسمى سفاح التجمع، لا هو مش سفاح تجمع، هو قاتل متسلسل. فاهم قصدك. هو راجل اللي هو مش لا ما فهمتش ايه الفرق بين السفاح ال- والقاتل المتسلسل. القاتل كده. المتسلسل بيقتل من اجل الحب متعة. في المتعه في القتل، هو بيستمتع بده، هو بتجيله نشوه بده. تمام. السفاح، انما سفاح الجيزه ده اصلا نصاب، ولما قعد ينصب على الناس ويسرق، لما حس ان هيتم اكتشافه فقتل اول مره، فاكتشف انه محدش قبض عليه. ليه؟ اللي قتله هم. محدش بلغ هم. ان هو طبيعته مسافر، فالسفاح ده قتل كذا مره، بس نصب. بس مش بسبب القتل، متعة. هو مش السبب الرئيسي بتاعه. هو إنما بينصب وبيسرق، هو مش عايز يتسجن. هيتم بس اكتشافه بالآخر يعني. فيقتل. اتزنق يوم. انما كريم ده راجل عايش كويس قوي، مش محتاج يسرق ولا محتاج يعمل اي حاجه خالص، هو بيحب يعمل كده. انا مضايقك في حاجه كده. اوعى لا اتفضل. اوعى اوعى اكون مضايقك في على حاجة. فكره كريم محدش كان باين عليه اي حاجه. خالص انت اهو. لا بس هو الموضوع في يعني فروق كبيره بينهم، يعني كقاتل متسلسل وبين سفاح. طب انا عارف ان انت عملت كتاب اغرب الحكايات. اغرب الحكايات. احكي لنا كده عن حكايات بقى، حاجه غريبه، لان انا عارف ان انت عندك حاجات اللي هو زي الراجل اللي كان بيطلع في كل حته ده، اسمه ايه؟ كان اسمه داهش. ايه؟ داهش مثلا. داهش. انا عارف ان الكتاب كله قصص زي كده. هو العنوان او السلوجن بتاع انا الكتاب قلت اطلعك في حته بقى ايه أغرب. غريبه بدل الدم يعني. اغرب حكايات البشر. هم. لانه انه الواحد لما بيدور على حكايات للبشر تلاقي فيه حكايات غريبه قوي، يعني ناس عاشوا تجارب غريبه قوي. داهش ده اللي خلاني كتبت عنه، يعني ان داهش له مدرسه اسمها الداهشيه، مشهوره في العالم، عارفه خالص. طيب داهش ده ليه طريقه اسمها الداهشيه، ليه كتب اسمها كتب الداهشيه، ويمكن شخصيات مشهورة قوي في الوطن العربي بتؤمن بداهش. يوسف بيه وهبي كاتب له خطابات شكر وحب، يعني ده القديم. يعني داهش كان عنده قدرة غريبة انه يتخفى ويظهر في اماكن في نفس الوقت. يعني حد يقول لك ده انا كنت قاعد مع داهش دلوقتي هنا، وحد يقول لك ده انا شفته عند الحلاق، وحد يقول لك ده انا شفته في السوبر ماركت، وحد يقول لك بالظبط. فالناس في الاول كانوا بيشوفوه ساحر، وكانوا بيقعدوا يعني يدوروا عليه وده بينصب ده بيعمل. ده في انهي عصر ده؟ ده في السبعينات والثمانينات كده يعني. وداهش ده ليه كتب كتيرة قوي، وليه طريقة وناس كتير ماشية وراه وعاش. طريقه ايه؟ قصدك طريقه ايه؟ زي مذهب ايه يعني؟ مذهب داهشية. داهشية، مذهب الداهشي، اكنها يعني كالت يعني. حاجة كده. يعني والناس ماشية وراه. الفكرة بس مش دينيه. لا مش دينية. لا عامل فكر بقى. لا فكر، يعني فكر داهشي يعني. اوكي. وهو اتسمى داهش ليه؟ هو اسمه سليم موسى العشي، سليم موسى العشي، انما داهش ده صحفي سماه داهش من كتر ما بيدهش الناس. مدهش فسمى داهش. فداهش ده مثلا كان بيظهر بقى في اماكن كتير جدا، لحد ما القصه اللي شهرته قوي في لبنان، هو اصلا في لبنان، قصه شهرت قوي في لبنان انه كان راح عند حلاق يحلق، فالحلاق قال له لسه قدامي ساعتين، قام قلع راسه وسابها له ومشي. فالناس قالت ان هو سحر الناس كلها اللي جوه صالون الحلاق، سحروا ان هو خلى الناس كلها تشوف المنظر ده، ان هو قلع دماغه، شال دماغه وحطها ومشي. خلص بقى احلقه وكلمني. انا اول مره اعرف داهش قريت القصه دي، انه دخل عند الحلاق. قمت قلت ايه ده الراجل ده، تعالى. فجبت بقى كل الورق. عايز هوك، خد هوك بقى. ده في ايه اكتر من كده، ده اشيل دماغي واحطها. فجبت كل حاجه اتكتبت عن داهش، وبدات ان انا احط جوه الكتاب بوثائق ليه كتير قوي. واكتشف انا ليا اصحاب في يعني بيروت كتير، فبعتوا لي بيته وصور بيته، وقلت لهم يا جماعه الموضوع بجد؟ قالوا لي اه والله ده مشهور هنا، ده كان قصه يعني. كان ومات على كده يعني ده من كتر ما اتكرم. بتكرم ليه؟ عشان راجل داهش بقى. ايه ده؟ عشان الناس مدهوشه لسه؟ ايه الحلاوه دي؟ لان داهش كان بيبدا يعني ايه يحقق للناس حاجات بتمشي وراه بقى. يعني مثلا لو كتبت داهش يعني هتلاقي على الجوجل يعني. انا بجد بقيت عايز اعرف. من ضمن الحاجات ايه؟ انه قاعد في بيته
فحد بيقول له انا نفسي اكل مشمش، ده قصه حقيقيه يعني. فقام خد بذره مشمش ورماها في الجنينه، وتاني يوم لقوا شجره وفيها مشمش. الناس قالت لك ايه ده مجنون، ده ازاي، ده كذا، دهش بيعمل حاجات كده يعني. انت بتصدق في الحاجات دي؟ ما بصدقش خالص. لا بتصدق؟ لا خالص والله، ولا بصدق خالص. ده انا بتحكي وانت اكسايتد كده، شكلك لا شاري. اكسايتد لان انا في قصة. لان انا اصل انا كان العنوان اغرب حكايات البشر. فانا عايز اعرف هي الناس دي اولا اللي صدقها ده صدقها ازاي، وايه اللي يخليه يقتنع. يعني ام شوايل دي قصه في السودان مشهوره. مم. ام شوايل دي طفله عندها 13 سنه، ماشيه في الصحراء بترعى غنم لابوها. مم. ماشيه في الصحراء فغنمه واحده بس تاهت، فابوها اتضايق. ازاي يعني تروح كده؟ قام فتح بير مهجور ورماها، يعلمها الادب بقى. ترمي البير ده عمقه كبير جدا، مهجور. البنت قعدت جوه 40 يوم. انت متخيل يعني ايه 40 يوم؟ عندي 13 سنه اترمي في بير 40 يوم. تمام. مزارع بعدها بكتير معدي سمع صوت من البير المهجور، فقال ده جن. خاف وجري، راح لناس انا سمعت صوت، انت مجنون مش مجنون، ايه تعالى نرجع. رجعوا لقوا فعلا صوت واحده بتصوت. حطوا حبال وحاجات ونزلوا، طلعوا لقوا واحده شعرها كله عقارب وتعابين طبعا. وبتاع بيت لا وكريم بيقول لك طبعا طبعا. بقى لها شعرها 40. كله عقارب وتعابين طبعا. طبعا. رجليها متلقحة في البير. تماسيح. يا باشا طبعا. بير بعد ما تلقح في البير كام يوم. قالت لك بقى لما طلعت ام شوايل، هي ما غيرتش طب شعرها اسمع، يعني. ماشي. لا يا جماعه انا اسف، هتسمع أنا قصه آسف. ام شوايل انا بس استغربت ان هو هتتبسط. هقول لك قعدت 40 يوم، الطبيعي انها ماتت، ولا اكل ولا شرب. كمان. هو مفيش اكل طبيعي. وشرب، ما سابلهاش حاجه. مفيش طبعاً. حاجه، هو رماها. تمام. لا كده بقى ادينا واحده طبعا. هو ده اللي ضايقك. نقف في دي. طبعا. دي اللي ضايقتك يعني. لكن العقارب اللي هي بقرصه ربع قرصه تموت في ثانيتها وتعابين أيوة. في شعرها دي طبعا. طب هقول مقتنع جدا. اكمل لك. اتفضل. طلعت اه منظرها عامل كده، اتسالت انت ازاي عشتي ال 40 يوم؟ قالت لهم ان كان في راجل كبير في السن بيجي لي كل يوم بالليل يجيب لي اكل، يحط لي الاكل اكل ويمشي. البير ده مهجور بقاله سنين، ولا في راجل كبير بينزل ولا في اي الراجل حاجه. بيجي لها تحت يعني ولا بيرمي لها من بيجي لها تحت ويقعد معاها. في قعده يعني. ويقعد أوكي. معاها. ام شوايل طلعت اكتب برضو لو حد بيتفرج معانا كده يكتب ام شوايل ويسمع، يشوف ان ده قصه موجوده في السودان حقيقيه. والبنت طلعت عندها اضطرابات نفسيه طبعا من اللي شافته ومشاكل. قعدت سنتين عايشه عادي، 4 سنين تقريبا عايشه عادي، وبعد كده توفت. طيب ام شوايل لما بيحكوا قصتها محدش مصدق ان في بني ادم يقعد 40 يوم من دون اكل ولا شرب. مين الراجل الكبير اللي كان بيجيلك ده؟ ازاي يعني؟ بيجيلك منين وبيجيب لك ايه وبتاكلي ايه وبتشربي ايه؟ ازاي عايشه في وسط العقارب والتعابين دي عادي كده وطالعه بيها عادي جدا؟ فحاجه غريبه. فده كان سبب اغرب الحكايات، ان انا كنت بدور على الحكايات الغريبه اللي في المجتمعات الغريبه اللي هي هو الناس دي ايه؟ يعني الناس دي عباره عن ايه؟ بس الحكايات دي ممكن تبقى اساطير او مث او حاجات أنا اتحاكت ما بين عملت كده. الناس. عملت بس كده. مش حقيقيه. عملت كده اللي هو انا اللي انت قلته ده بالظبط هو اللي انا بدأت فيه. اكيد الحاجات دي فلكلور يعني كده. او حاجه واتبالغت. لا. يعني هي ممكن تكون حاجه صغيره بس قعدت بقى تتبالغ ام في شوايل القصص. ام شوايل دي 2007. دي قريب مش. يعني لو كتبت دلوقتي هتشوف صورتها وتشوف البير اللي كانت فيه وتشوف ابوها وتشوف العيله وتشوف كل حاجه، وتشوف الناس اللي قابلوها وتشوف الناس اللي قعدوا معاها وتشوف المزارع اللي طلعها، اللي هو ايه ده؟
فدي قصص يعني ده زي فاهم؟ لما كان عندنا حلقه مع دكتور زاهي حواس، ذاكرنا انا وكريم قعدنا 3 انا اسابيع. قعدت اتفرج على الحلقه دي قعدنا بجد. طبعا. شفت كنا مذاكرين ازاي؟ طبعا. لا دكتور زاهي حواس. والحلقه الثانيه اللي هي انا بس يمكن يكون الاسم اللي ما جاش يعني مش فاكره، اللي هي المهندس الخطير اللي أحمد كان عدلي. عامل احمد عدلي برضو كان فراعنه واهرامات بتاع انا الاهرامات. بموت فيه اصلا. إن أحمد كان عامل عدلي. حلقات السلسله بتاعته خطيره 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 يعني. خطيره. تقوم تيجي وبعدين- تقدمه جاي. وبعدين تيجي تحط الحلقتين اصلا قدام بعض فظاع. لا خطيره. لا عدلي طبعاً. خطير ودكتور زاهي طبعا خطير. المهم طبعاً. كنا بنذاكر للدكتور زاهي فانا وانا قاعد بذاكر فبخش على يوتيوب بشوف حاجات وبقرا حاجات وكده. ففي قصه ست كانت غالبا في الستينات او السبعينات، كانت راحت وعاشت في الاقصر. ام سيتي. ايوه اللي قابلت انا عامل انا الملك حلقه. عامل انا حلقه. انا دي لطتني ما هي دي خالص. ما هي دي من ضمن برضه وجايبينها وبتتكلم أغرب وكده، فانت الحكايات. بتبتدي تصدق. ام سيتي دي من ضمن اغرب الحكايات. ان انا في الكتاب قصدك؟ في الكتاب. ولان هي برضه ما بقول لك الهدف كان ايه. احنا بندور ورا كل الحكايات الغريبه بتاعت البشر. طب مش ما تعمل الكتاب ولا انت عشان تبيع الكتاب وكده؟ تقول لك ليه ما تعملش الكتاب سلسله على يوتيوب كل حكايه لوحدها؟ عامل منها حلقات. عامل منها حلقات. مثلا بقول لك ام شوائل ام سيتي معمول عنها حلقه، ومكتوبه جوه الكتاب برضو بتفاصيلها انها عاشت مع ملكه في الفراعنه ايوه. ام سيتي. ولا وفي طاهر بك، ده راجل من طنطا في الاربعينات. كان في جمعيه في انجلترا تقريبا، في لندن، في فرنسا، اسمها جمعيه ليها علاقه بالشخصيات الخارقه والحاجات كده وبتاع. فكان من ضمن الناس اللي اتكرموا طاهر بك. طاهر بك ده قعد في تابوت تحت الميه شهر وكده خرجوه. قال لك ان طاهر بيك ده عنده حاجة عظيمة قوي مش موجودة عند البشر، ان بيعرف يتحكم في جسمه، ان يعرف يدخل دلوقتي في حالة يعني كأنه هايبرينيشن. انا دلوقتي بيات شتوي. انا بيات شتوي وبعدين انا قمت وبعد كده انا بيات شتوي كده انا قمت، ويقعد وقت طويل قوي. فجبت طاهر بيك ده، قلت اكيد ده راجل مش راجل، ده تمساح، مش ده طبيعي يعني. دخلت عنده قعدنا نقرا عليه برضه، لقيته يخرب بيته برضه حال ده في بلاوي وراه. مفيش حاجه. طب دلوقتي في عصرنا هذا حكايات غريبه او ناس غريبه؟ عصر قريب يعني مش بعيد قوي. كل الناس بتبقى ماتت. لا ليه؟ الشيخه ناديه انا عامل عنها حلقه، والشيخه ناديه دي اهلها كلموني حرام عليك، دي كانت بتعالج ناس. الشيخه ناديه دي عباره عن ايه؟ شفت فيلم يا انا يا خالتي؟ هنيدي عامل الشيخه ناديه. فعلا. ايوه، ان هي مش شخصيه كان اسمه ايه؟ خياليه. عفروتو؟ لا جامايكا. ايوه انا عندي في البيت اصلي جامايكا. ايوه. الشيخه ناديه دي لو تشوف لها فيديوهات، انا عامل عنها حلقه يعني. شفت حفلات عمرو دياب اللي بيجي قد ايه؟ اكتر بكتير. فين؟ في هنا في مصر بتقف فوق سطوح بيت معاه مايك، وناس بتركن العربيات اتوبيسات. اللي كان في انهي منطقه؟ في البحيره. اتوبيسات كتيره كده تركن وناس تنزل، اعداد مرعبه. ده مولد الشيخه ناديه دي. مولد وتعالج الناس. فاحنا لما جبنا قصه الشيخه ناديه دي، ايه ده بجد. اول قصه انا قريتها عن الشيخه ناديه كان ايه؟ وللاسف يعني دكتور بشري، طبيب بشري، كتب مقاله عن الشيخه ناديه انها عالجت تبقى اخوه اللي عنده كانسر. دكتور. فانا قلت ده اكيد الراجل ده مش دكتور، دجال ودجال وفي بيزنس. ادخل على الشيخه ناديه بقى، الاقيها بتعالج الناس وهي واقفه كده معاها عصايه، تدخل عليها تقول لها انا رجلي مش عارف امشي عليها، تضربك تمشي، تكسرها لك وتطلع. تقلب رجل معزه. زي دي. ايوه بالظبط كده. كان فيلم ايه ده؟ كان فيلم بتاع هنيدي بتاع هنيدي وحنان ترك جاءنا البيان التالي. فدي مثلا الشيخه ناديه دي قصه في مصر موجوده. يا لهوي سامح، انت رايح خالص يعني. رايحه مني خالص. انت خالص يا عيني. بس مبسوط جدا. اهم حاجه مبسوط. سامح، احنا لازم نعمل مع بعض مشروع. يلا. هنعمل اول. هتعمله مش نعمل. انا طلعني يا باشا من الخرافات دي. كدوكيومنتري، بس دوكيومنتري بقى تيد باندي. يا ريت
على كده خش. شفت قلت ده لك حلو هتيجي ده. تيد طب باندي. انا هقول لك على حاجه. بس بقى حاجه قول. هنا. طيب بص، انا بعمل دلوقتي فكره في حاجه كنت عاملها بس مع قناه عربيه يعني. مم. بلاش اقول دلوقتي بس تفاصيل قوي لانه موضوع وثائقي مم. عن جرائم. ماشي. تمام. فدي حاجه حلوه قوي لانه انا بحب المجال ده. وتقول لي رايحه منك، طبعا ده انا بموت فيها. طب والله نعمة، نفسي وثائقي. حموت ويتعمل حاجة في مصر أو يعني في الوطن العربي، طبعا. حاجة وثائقية زي نتفليكس كده، انت جو عارف تيد باندي قصه ستايل. بني مزار؟ سمعت بس أنا عارف. بس ما اعرفهاش. يعني القصه دي بتتكتب، معرفهاش، لا. بتتكتب في كتب الوثائقيات عن الجريمه، انها جريمه غريبه، جريمه ما مش مفهومه. في جرائم في امريكا ضد مجهول، يعني قضايا بتبقى كلها متسجله ضد مجهول. القضيه غريبه يعني، وانك ما تقبضش على اللي ارتكب الجريمه دي اغرب. هل في جرائم بقى في مصر ضد مجهول؟ ما بني مزار، ما هي بني مزار ايه، ما ضد مجهول. انت عارف انا ليه بقول لكم انتوا مسحولين وكده؟ لان انا المره الوحيده اللي شفت البتاعه بتاعت الست دي، انا قعدت يمكن 12 ساعه بقى دخلت. لا انا بعرف امسك نفسي. حفرت. لا بعرف يعني انا أمسك نفسي. بطلت. انا عشان كده ايوه انا عارفك انت بتقوم مرمي على الكنبه الرميه المعينه دي ويقوم فاتح يعني انا يوتيوب. اقول لك ايه، انتوا ملطوطين يا جماعه، انتوا رايحه منكم وبتاع. بس انا لو عارفك يعني انا يعني في كام حاجه من اللي هو قالهم دول انا همسك نفسي ان انا ما اروحش افتح. ويقول لك ايه، ومش هيقول لك ان هو بيتفرج، هيقعد مثلا كده اسبوع مثلا. وبعد كده تلاقينا قاعدين بنتكلم واقول لك يا ابني انت عارف ان ايام مش عارف امسك تعالى. ولا وانا اليوتيوب بتاعه عندي فانت عارف، فانا ببقى عارف انا بتفرج على ايه. هو عشان دافع بريميوم، فعارف دافع $10 في الشهر، فانا واخد الباسورد منه، فهو عنده كل الهيستوري بتاعتي، فعارف ايه اللي بيحصل. لا طب فاصل ونواصل عشان الطرطشه اللي على التيشيرت دي الدم، بس اقوم انضفه ونقعد تاني بعد اذنكم. يلا بينا. اشرب ميه بس والله العظيم هيجي لي حاجه. هنرجع لكم يا جماعه، ومحروس بيسلم عليكم. أنا دكتورة سمر عبد العظيم، أنا أستاذ طب شرعي في كلية طب جامعة عين شمس، وأنا كاتب. بما ان احنا رجعنا بقى من الفصل بقى، رجعنا طبعا. تعالى احنا بنرجع كده. تعالى لي بقى. احنا هنبتدي، احنا عايزين نتكلم بقى شوية عنك انت، ونبتدي نعرف الناس البدايات، وانا عارف ان البدايات طويلة عشان فنزاتك. وعشان لو اللي عايز يعمل بجد محتوى زي اللي انت بتعمله يبتدي ان هو يبقى عارف ايه الطريق اللي انت خدته. بس قبلها في قصة واحدة بس عايز اتكلم فيها قبل ما احنا اتكلمنا في كل حاجة، دم والطرطشة والكلام ده كله. الطرطشة في حاجة بقى ايه جنب الطرطشة على طول؟ الحشرات والجريمة. الحشرات الجنائية. طبعا. قول لي كده عنها. بص انا قبل ما اسمع. بتشتغلوا بعض؟ لا ده موضوع كبير والله. بص انا شفتكم بتتكلموا في الفاصل فانتوا عاملين فيا حوار. لا ده بجد اصدقكم قبل يعني. ما ابقى متعمق في الموضوع قوي، كنت بقى معظم المعلومات بسيطة. لما بدأت اجيب بقى متخصصين قوي وافهم هو اللي بيحصل وبتاع، فاكتشفت ان في فرع مهم قوي من العلوم الجنائية اسمه الحشرات الجنائية، وان الحشرات بيتم استخدامها في الكشف عن جرائم كتير قوي مش بسيطة يعني كتيرة. يعني مثلا انه وطبعا ده اول مرة خالص يتم استخدام الحشرات في كشف الجرائم كان في الصين زمان قوي. حد كان قتل واحد بزي سيف مثلا او حاجة كده يعني، وبعدين مش عارفين مين اللي عمل كده، فساعتها اكتشفوا ان الدبان بيتجمع على الدم على السكينة، فعرفوا انه الحشرات بتتأثر بسرعة وليها تواجد قوي في مسرح الجريمة. الموضوع بقى بدأ يتطور في دراسات كتير قوي لحد ما بقى علم اسمه علم الحشرات الجنائي. تمام. فمثلا شخص توفى، حد قتله مثلا في جوه بيت، تمام، وبعد كده نقل الجثة بتاعته ورماها في مكان تاني خالص. اللحظة اللي هو توفى فيها الحشرات والكائنات اللي موجودة ممكن تطلع على الجثة وتسيب بويضات،
فبيبقى معروف ان الحشرات دي بتعيش في بيئه داخليه. ماشي. فلقوا بويضات على الجثه دي بره، فبيعرفوا ان ده اللي مدفونه في الصحراء مثلا بيعرفوا ان ده مقتول في ده بيت. مقتول في مكان تاني خالص. مثلا جرائم تهريب المخدرات، مم. ودي منتشرة قوي. دلوقتي في كونتينر جاي واتقبض عليه، اتمسك عليه، فلقوا انه جوه الكونتينر ده في حشرات. من الامازون مثلا. ايوه. بجد على فكرة صح. فالحشرة دي مش موجودة هنا. بتعيش فين؟ اه طب البويضة دي مدتها قد ايه؟ فالمسافة خدت وقت قد ايه؟ لو انا لقيت مثلا شخص متوفي وفي بويضات غالبا في اماكن الفتحات الطبيعيه عند الانسان، مم. اللي هي مناخير، مناخيره معرفش ايه وبتاع. الكلام ده، بيسيبوا البويضات فيها. مده البويضه دي وعمر البويضه بيعرف يعني اتقتل امتى. اتقتل امتى. ومن هنا بقى جت كمان حتة الدبان الأزرق. طبعا كلمه الدبان الازرق ما يعرفلكش طريق جره، هي مش متقاله كده. هي الدبان الازرق بيجي بعد 7 دقايق من ارتكاب الجريمه. يعني لو في دم 7 دقايق الدبان يتجمع، 10 دقايق بالكتير تلاقي الدبان موجود في المكان اللي فيه دم. لو انت في المذبح في شخص بيذبح، مم. اول ما يذبح على طول ركز هتلاقي الدبان اتجمع في ثواني. ما ما تفهمش تهزروش بقى يا جماعه، والله العظيم. بجد على فكره بجد. فلما بيتقال لك انا مش هخلي الدبان الازرق يعرف لك طريق، ده المقصود بيه ان هو هيخفيك تماما، مش هيبقى ليك- السريع منه. انت لو مش دقيقة موجود. انت مش موجود. انت مش موجود، لانك لو موجود الدبان هيعرف لك طريق. فهو الموضوع كبير، يعني الحشرات الجينيه ده حاجه كبيره قوي، علم كبير ضخم علم كبير فعلا. واو، عجبتك؟ جبتها منين شفت دي بقى؟ يا عفريت؟ جبتها منين يا حشره انت يا يعني طب هقول لك حاجه سريعه معلش بمناسبه الحشرات الجينيه دي. كان في جريمه اسمها الغرقان. واحد المفروض ان هو ميت في ترعه، تمام، حلو. وغرقان في ترعه. لما طلع الطب الشرعي اثبت ايه؟ انه هو غرقان، هو ميت غرقان بس مش في الترعه، في بانيو. ميت غرقان في برميل ميه غير الميه. الميه اللي في الرئه مش ميه الترعه. واللي هي بيسموها ايه، القنوات الطبيعيه بتاعت التنفس مقفوله، ما دخلهاش ميه زياده، فده ميت قبل كده. بقول لك ايه، بجد صعب قوي الواحد يعمل جريمه وما تتقفش. اللي ارتكب الجريمه عمل ايه؟ غرقه، وبعد ما مات شاله ورماه في ترعه، بس اديله. عرفوا انه مش ميت في الترعه. بجد موضوع صعب انك اديله. تعمل جريمه وما تتعرفش جدا. عايز اقول لكم بقى ان انا عندي افيه على الحشرات الجينيه ومش هقوله عشان انتوا عمالين تضغطوا عليا في موضوع الهزار. لا مش هقول، انا زعلت. انا عايز اسمع. كل ما اجي اقول افيه اقوله لك بعد الحلقه وهحرمكم من افيهاتي. ماشي اوكي. تمام، خليكم جد بقى، خليكم بقى اقعدوا عاملين كده قدام مش هقول لكم، بس انا من جوه بضحك لوحدي على الحشرات الجينيه دي. يا لهوي، عندي افيه كامل. لا ده موضوع كبير والله. الحشرات الجينيه تاني. ده بيغيظك بقى الحشرات الجينيه. معلومه تانية مهمه قوي، انه مثلا الحشرات اللي احنا بنتضايق منها اللي هي البراغيث وما اعرفش ايه اللي موجوده في البيوت، اللي ممكن تبقى في البيت، دي مرتبطه بالانسان ده تحديدا. يعني مثلا لو في حشرات يا سلام. في الفراش هي عايشه مع البني ادم ده خلال 6 ايام بالظبط من الوفاه. الحشرات دي بتمشي من المكان ده، ما بتفضلش يا موجوده. سلام. بتفضلش موجوده في نفس المكان، بتمشي، تيجي حشرات تانية بترتبط بانسان تاني ملوش علاقه بده. فالموضوع ده يثبت ايه بقى انه متوفي بقاله قد ايه. يعني انت دخل فلقاه ميت بقاله كتير قوي، شبه تحلل يعني. فمن ضمن البحث الجنائي انه ايه اللي موجود في المكان. الموضوع ده صعب، مش بتشوف بتوع المعمل الجنائي اللي هم الخبراء تلاقيه ماسك كيس وعمال يحط في حاجات ويشيل في حاجات بيقعد بالقطنه يقعد يعمل هنا ويحط. ابسط الحاجات فيها معلومات. يا لهوي، ابسط الحاجات اللي هي انت لازم تشتغل. انا ما فكرتش جديا ولا انك تبقى محقق او لا؟ بس انا بحب اللي انا بعمله، فعشان كده ذاكرته. يعني انا ايوه، بس ما فكرتش ان انت تاخد اللي انت بتحبه ده وتوظفه في حاجه اكبر. ده سؤال يعني بجد والله. بص، ما جاتش يمكن ما جاتش فرصه.
بس اعتقد لو جت فرصه انا هكون حابب قوي اعمل هو كده. اصلا قانونا ينفع في حاجه اسمها محقق خاص في مصر؟ لا ما فيش. ما مش فيش، خاص، صح؟ لا, لا، مش لا. خاص، ما انا بسال، لا مش فعلا خاص. انا مفيش. بتكلم انه في الشرطه لا تبع عادي. الشرطه. أنا بص بتكلم بس الوحيد قصدي. الوحيد اللي على مستوى العالم اشتغل، هو مش ضابط شرطه بس اشتغل في التحقيق، حد اسمه بيتر هوركس، وده من ضمن الشخصيات الغريبه. بيتر هوركس ده كان بيعمل ايه؟ كان عنده حاله غريبه قوي. كان يدخل مسرح الجريمه ده في سكوتلاند يارد، ده في انجلترا يعني. ده يدخل مسرح الجريمه، يمسك الكرسي كده ويقعد يتخيل. ده شيرلوك هولمز ده. ده معدي ستايل شيرلوك هولمز، يمسك كده ويقعد بجد؟ يتخيل، فيبدا يقول للناس حصل هنا ايه. طب الشرطه استعانت بيه في جرائم كتير جدا جدا جدا، اشهرهم جريمه قتل في عربيه مرميه في غابه. قعد على الكرسي وشاف ومسك البتاع. الدركسيون وقال لهم اللي قتل راح فين. انا شفت الفيلم ده. بيتر هوركس. والله بيتر هوركس. مش هو يلمس المفروض- الحاجه يشوف اللي حصل. مش هو المفروض اول واحد عمل علم اجرام اصلا كان مجرم؟ بص هو الراجل اللي اخترع اصلا علم الاجرام. اصلا علم الجريمه بيجي من المجرم. الشرطه او بس انا قصدي الأمن. لا، في واحد هو الاول واحد عمل وكان مجرم ودخل الشرطه. ايوه انت اشهر، ما خلي بالك، اشهر نصابين عملوا كتب، واشهر حراميه عملوا كتب، واشهر ليه؟ لانه طرق الابتكار ما فيش حد احسن منهم مفيش يعني. حد احسن منه. طبعا. هو بيقعد جرب عملي. يبتكر ازاي ما يتقبضش عليه. فيكتور لوستيك تقريبا، فيكتور لوستيك ده اشهر نصاب في العالم، اتعمل عنه حلقه. ده باع برج ايفل في باريس 3 مرات. باع البرج. باع 3 مرات. إيه ده؟ انا عارف القصه ايه دي. ده؟ ما اعرفش ايه ده. زي العتبه اسماعيل ياسين. ايوه ده خد والله الناس العظيم. جوله، ده خد الناس جوله في البرج وقعد يفرجهم على البرج. وايه رايك؟ ده جامد بهزر على قوي، فكرة. ده مش ده بهزر. جامد ما قوي هي بجد. اصلا هنخش في حته بقى دلوقتي بمناسبه الكلام ده. هي اصلا القصص الحقيقيه كلها بتقتبس منها الورق بتاع المسلسلات ايوه والافلام. اكيد طبعا اكيد. فهي لازم تبقى مفيش جايه أحسن من ورق حته الورق. حقيقيه، زي ما بيقول لك انت بتقول لواحد مثلا انا بهزر معاك، فاهم؟ قول له لا، انت اصلا الهزاره دي بتبقى حاجه حقيقيه، حته منها. حته منها طبعاً، صغيره. طبعاً. اللي هو وبتبني إيه عليها. السخافه دي. يا عم بهزر معاك، مش قصدي سخيف، لا انا قصدي في حته فعلا فيك سخيف، حتى خلتني جوايا. اكبر الموضوع واقلبه افيه زي والمثل بتاعك اللي هو زي الراجل. شفت الراجل الحرامي اللي راح الاردن يسرق بيوت اللي هو قال لك وجابوه على السي ان ان. اللي هو قال لك لا انا في واحد اللي هو قال لك الحرامي التائب ده. ايوه اللي هو هو راجل مصري أيوة. سافر الاردن، قلب الاردن كلها ورجع. جابوه بقى في سي ان ان وقنوات وبتاع، والمذيعات بيسالوه، بيقول لهم عشان هناك مش عارف بيقول لهم هناك ايه. قال لهم لما حد بيقفل بيته، يعني مثلا لما انت تيجي مسافر، لما بتقفل بيتك بالاقفال وكده، ده بالنسبه له هو ده نفسه في كده، لان ده هيطفش ويلعب وكده وعارف ان مفيش حد جوه، طمن كده ان مفيش حد، فاهم؟ لكن في ناس مثلا تسافر وتسيب نور في اوضه مولع مثلا، فهو يبقى مقلق فيقول لك بلاش منه. جو هما لون. طلع بقى وقعد يدي نصايح. فبيقول لك بيسيبوا حاجه ورقه على الباب زي جواب، ويعدي بعد اسبوع او بعد كام يوم يشوف البتاعه اتشالت ولا لا. موجوده يبقى مفيش حد. جامد والله على فكره جامد. طب بالمناسبه السعيده دي، مش هقول لك بقى ان هم يعني اكيد ما حدش استعان بيك في عالم الشرطه، لا. صح؟ ان شاء الله يستعينوا بيك يا رب. ويطرطش عليك ياما، وتبقى بقى تعمل بقى الحاجات اللي عندك دي تتبسط بيها. عمرهم بقى استعانوا بيك في مسلسلات او افلام؟ انا شاركت في مسلسل اتينا. ده اتينا انت شاركت بنفسي بشخصيتي. لا انا قصدي انا بعمل بقى دلوقتي القصه الكامله دراما مع استاذ مجدي الهواري. ماضي معاه القصه الكامله دراما، وهنصور في شهر 6 ان شاء الله اول حلقات المسلسل. الموسم الاول 10 حلقات. هو الاسم مسلسل بس هو الحقيقه اشبه بالفيلم يعني، لان احنا الاتفاق ده اول 6 ان شاء الله تصوير. انا مشغول اول 6 بص شوف بقى هفكر كده الموضوع بقى عباره عن ايه. كلم المانجر بتاعي. الموضوع غالبا مشغول مش عارف. لا هنشوف نبقى نتكلم في الموضوع ده، نشوف الأبيج. شوفك فاضي. القصه بقى ان احنا عاملين ايه الاتفاق انه الحلقه جريمه. مش عايز انا فكره ان الحلقه تخلص وابقى لسه بكره مستني، لا انا الحلقه بتخلص خلاص. جريمه. اوكي. ده الامريكاني منه بقى، هو اللي هو كل حلقه بجريمتها زي اف بحلها، بي اي عاملين زي كده. اف بي اي انترناشونال اللي انا طلعت فيه. ايوه طبعا عشان كده قلت اف بي اي مش مسائل. الحلقات الاولى كلها
جرايم قويه قوي. يعني 10 كتاب سيناريو من اقوى كتاب السيناريو، استاذ عمرو سمير عاطف. شرنقة. انا بقى عمرو ده حبيبي، خطير، ده حبيبي استاذ خطير يعني. انجي علاء طبعا. لا كتير، اسماء كتيره قوي قوي جوه القصه الكامله دراما، غير اسماء المخرجين اللي تخض. وكل حلقه ممثلين مختلفين، كل حلقه ممثلين مختلفين والكاست مختلف. لا يعني طب كده ما عنديش حجه بقى، يعني لو كده اكيد هيبقى في وقت فاضي. اكيد يعني المخرج في حلقه بني مزار غير مخرج حلقه كذا، غير مثلا حلو ده. الكاتب السيناريو بتاع، يعني في لاين واحد احنا ماشيين عليه كلنا، لكن كاتب السيناريو ده بتاع الحلقه دي. حلو قوي. وانت هتبقى المؤلف؟ لا مش المؤلف، انا القصه خلاص خدوها، انما في سيناريو وحوار مؤلفين الكتاب السيناريو بيعيدوا صياغه الحلقه دراميا بقى. فخدوا القصص منك وبعد كده هم بيقلبوا القصص القصه مني. دراما بقى. انا هيبقى وجودي في القصه في الورشه، الكاملة هتبقى درامي. موجود في الورشه بقى بتاعت الكتابه وكده صح؟ مش بس الورشه طبعا اساتذه يعني كبار هم اللي يكتبوا ده، انما انا هبقى موجود في الراوي في المسلسل، واحتمال يكون في ظهور ربط احداث فقط، حلو ده. ولكن مش كتير يعني اتفاق ان يبقى ايه بسيط. ده انتاج مين بقى ولا لسه؟ استاذ مجدي الهواري. اوكي. بس دي حاجه جديده. انت اصلا 27 سنه في الميديا. ميديا طبعا. ما بين بقى مدير تصوير لا واخراج. انا مخرج واشتغلت شويه مدير تصوير. لا بروديوسر. عمرك كنت مدير تصوير خالص. انا بحب التصوير. اوكي. انا مدير تصوير. ايوه ابويا. انا بحب المهن الفنيه بشكل عام، يعني اي فن. انا برسم، فبحب الفن جدا. ايوه كنت بتعمل كاريكاتير. برسم كاريكاتير في الوفد فتره طويله. الكلام ده يعني هو لسه كاريكاتير شغال ولا لا للاسف الشغلانه دي ماتت شويه؟ للاسف، مع انه فن من ساعه ما الجرايد بطلت صح؟ طبعا، لانه هو فن كاريكاتير ده خطير. انا اتعلمت على ايد الاستاذ جمعه فرحات، واحد من اكبر ومن اعظم رسامين الكاريكاتير في مصر وفي الوطن العربي، ربنا يرحمه يعني. وطبعا استاذ مصطفى حسين. كان في اسماء كده علامات في الكاريكاتير. فكنت لما اجي اشتغل ارسم، كنت الاقي الكاريكاتير اللي بدون تعليق ده اعظم انواع واصعب انواع الكاريكاتير، اللي بيوصل الرساله من خلال الرسومات لاي لغه بقى. اي لغه، اي شخصيه هتتفرج عليها هتفهم. فمين كان اساتذه في ده؟ رسامين عالميين قوي، وكان من مصر استاذ حسن حاكم. كان في اسماء كده كبيره ربنا يرحمهم يعني، ما بقوش موجودين. فبقى فن الكاريكاتير ما بقاش بنفس قوه زمان. مصطفى حسين واحمد رجب، يعني كان فكره استاذ احمد رجب ورسومات استاذ مصطفى حسين. انت متخيل كان الموضوع كان حسبته عامله ازاي؟ فانت كنت كمان في الاخراج، كان اكتر حاجه برامج. بس انا بدات صحفي. بالظبط. ماشي. بدات صحفي، وده اللي فرق معايا في الكتابه طبعا قوي. طبعا اكيد يعني قوي. والريسيرش ان انت تلاقي القصص، اختيار عنوان. اننا كنا بنقعد نسمع كلام سخيف عشان نكتب عنوان كويس للخبر او للموضوع. اشتغلت في قسم الحوادث شويه، وكده اشتغلت في قسم الفن كتير قوي. بقى اشتغلت في الفن. الحوادث طبعا كانت على هواك، كانت مزاج قوي. بس ما طولتش فيها. ليه بقى؟ لانه انا عايز اكتب قصه، وفي الصحافه هو الجانب الخبري. يعني قصة مش مهمة، يعني مهمة طبعا بتتكتب برضه، بس يعني مش زي الجانب الخبري. انت طلع تقول اللي حصل. مش قبض عليه، خد حكم ايه، التحقيقات ايه بتاع، شكرا، معلومات خبرية يعني. فده مش القصة. فعشان كده رحت قسم الفن، لان الجزء الفني او في مساحات اكبر شوية. وبعد كده اخراج بقى. انت دخلت، انا سمعت MBC وروتانا وكله. انا اشتغلت في MBC كنت بخرج جملة مفيدة للأستاذة منى الشاذلي، وفي النهار كنت سينيور بروديوسر شبكة قناة النهار، ايام ما كنا 5 قنوات بقى، ومش قناة واحدة ولا 2. واشتغلت في روتانا، واشتغلت في روتانا مصرية، واشتغلت في قناة اسمها الساعة، قناة ليبية، واشتغلت في قنوات بره مصر. والتحول حصل في DW صح؟ في DW. والتحول حصل 2014. كنت سافرت أمريكا،
كان الهدف ان انا ادرس وثائقي افهمه يعني كمظبوط بقى. اولا لما سافرت هناك لقيت انه فكره القنوات بتاعتنا دي انتهت، ده في 2014 هي انتهت لانه بقى ديجيتال يعني. ديجيتال وكيبلز دي هي بس اللي موجوده. وتلاقي لما رحت كليه اعلام لقيت دكاتره اعلام كلهم عندهم يوتيوب شانل، والطلبه بتدخل تسمع. ايه ده؟ وكمان الكيبل كان موجود عشان كان بتدوب بلاش. بلاش. بس هو لو بس غير كده ما كانت- كانش موجود أصلاً. كانت ايه الميزه في الكيبل بقى؟ ان كان طلبه اعلام اللي في مثلا في فلوريدا مثلا في كليه اعلام بيشتغلوا في القنوات الكيبلز بتاعت المنطقه دي، فبيتدربوا على المهنه بجد. فهمت قصدك. زي انترنشيب كده. بالظبط بجد في بقى، اللي هو بيجيب معلومات بجد. احنا هنا انا بقى لحد ما اتخرجت ما كنتش فاهم يعني ايه استوديو، يعني لحد ما اتدربنا. فهمت قصدك. هناك وانت في اولى انت بتشتغل في قناه. انت هنا ايه معهد انا سينما؟ لا، انا اداب اعلام قسم صحافه، ولما اتخرجت رحت قصر ثقافه السينما اخراج. اوكي. بس لما اتخرجت ايه رايك في اخراج البودكاسترز؟ شيك ميرسي قوي. شيك. لا عجبني السرعه، شيك. ايوه شيك. اصل هقول لك ده سبق الصحفي. شيك. انا الاخراج بالنسبه لي لغه صوره. فانت عايز تشوف ايه من الصوره؟ عايز اشوف الثلاثه اللي بيتكلموا شايفهم وسامعهم، والرياكشنز انا شايفه خلاص. اتعلمت من الناس الاساتذه لما اشتغلت معاهم ما تتفزلكش. الفزلكه كتير بتوقعك. مش بيتكلم عليا. انت انا رقبتي وجعتني. رقبتي وجعتني. يعني لا. يعني انا كان انا بتفزلكش يا مان، انت شايف الرياكشنات، شايف كل حاجه. يعني يقول والاستاذ لك اصلا اول ما دخل قال ايه العظمه دي؟ ما هي العظمه دي طبعا. ما تخلينيش اخد فلوس على الاخراج. اعلم عليك تمام كنت- عشان بعمل حاجات. انا اسف يا استاذ لا. معلش، اصل انا بعمل حاجات خطيرة. زياده عن شغلي وطريقتي. انا عادي ممكن اطلع لنفسي مرتب انا اخراج عمري قلت حاجه. على اليوم. طبعا صح يا استاذ؟ $20,000 ايه ده؟ ده اتفضل يا بالميت أستاذ. اقل حاجه. اقل حاجه. اتفضل. فكنت اشوف مثلا انه كنت بالمناسبه دي كنت وانا في امريكا، فرحت استوديو بتاع جود مورنينج امريكا. فواحد من اعظم البرامج الصباحيه المورنينج شو خطير. يعني طبعا. في العالم. فانا الهوا الساعه 7 الصبح، قالوا لي لازم تيجي 6 هحضر بس يعني. فانا وصلت، قمت من النوم 6، قمت من نومي 6 والاوتيل جنب الاستوديو على طول مش مسافه يعني. ودخلت 7:15 وصلت، لقيت حاله هدوء كأن مفيش ولا بني ادم في البلاتو ولا في الكنترول، مفيش حد. في مصر هنا لما كنت اجي اروح البرنامج انا في هيصه وزيطه موجوده من ساعه ما بتدخل لحد ما وخناقات لحد ما نقول احنا كاونت داون عشان نطلع هوا. يا ربي. لقيت الدنيا هاديه، لقيت كل واحد مع راننج اوردر وماشي بهدوء، مفيش حاجه. فكرتني انا كنت بعمل اي تي بالعربي. طبعا كنت خطير. هنا بعمله في دبي وابو ظبي، وبعد كده قمت سافرت على اي تي اللي هو في امريكا. ما تلاقي فيها كائنات يا نهار فضائيه اسود بقى خالص. انا اصلا بخش استوديو في مفيش الكلام بس ده. الوصل فاهم. ايوه هناك لا، هناك وعاملين لهم اوض هدوء. في البيلدينج بتاع الاستوديو، اوضه يا مان تخش السرير ودولاب وحمام هم بيعيشوا عايشين هناك. انا وصلت. انا اللي جه في بالي ايه بقى، برضو احنا مصريين انا حاجه 7-10 هيكونوا لسه. انا اللي جه في بالي ايه، ان انا هدخل الاقي بقى ايه، مفيش حاجه يعني، مش هيعملوا حاجه. 2 هيقعدوا الصبح يتكلموا شويه، وبعدين بعد ساعه بقى يبداوا الضيوف يجوا وبتاع شيء، فخلاص وقاعد بقى في البلاتو شايف ان الدنيا هاديه يعني. فجاه لقيت الكاونت داون بيعد، هنطلع لايف خلاص. فانا قاعد ورا يعني، لقيت مراسم قدام الكونجرس، ومراسم قدام البيت الابيض، ومراسم قدام مين، وكل مراسم طالع يقول كلمتين بتايم يعني، مش كده. وضيف جاي 6 دقايق، وضيف جاي 3 دقايق، وضيف جاي 12 دقيقه، وضيف. انا في كتات ورا بعض، ودول سوري وولايات ومراسلين بهدوء. ايوه بهدوء. هو اصلا الاوردر مفيش بيبقى اللي هو واحده و32 دقيقه. واحد بيقول لك ازاي عادي جدا بهدوء. يعني الرننج اوردر أيوة. بتاعهم مخيف. الاوردر ده اللي هو بيبقى زي جدول كده، ترتيب. الساعه كذا هيطلع كذا، لابس كذا، هيقول كذا، فاهم قصدي؟ مفيش بقى ثانيه فكرة بقى. اصل معلش
انا بس كانت رجلي مفيش الكلام ده خالص، هو تك. فرجعت قلت انا قلت انا هطلع على اليوتيوب بقى، انا ما بديش يا جماعه. قلت انا ايه انا ده هعمل بقى؟ الراني بوندر بتاعي قلت ايه ده بقى؟ في بيتنا. بس هم 7-5 هخش. هم يعني لا بصراحة فرقت قوي، لاني شفت حاجات او اولها خالص انه الهدوء، خليك هادي. التاني حاجة بالبلدي كده يعني كل برغوت على قد دمه. يعني انا كنت شايف مثلا ان هم حاطين كاميرات عادية، احنا هنا بنصرف في حاجات كتير قوي. لا انت هناك كرو بيبقى 400 واحد في اصلا، بتهزر هناك البلاتو 6-7. البلاتو قد ايه؟ قد كده، اللي هو اعظم مورنينج شو. فبس بعد ما خلصنا فقعدت مع الناس بفهم ايه يعني، ما تصرفوا شويه يعني، ما تعملوا شويه نط ديكورات. كيسك يا اخي. تعمل مطبخ الصبح ونقعد نطبخ، ما تعمل. لقيت هو بيقول لي ما انا يقول لك الصبح ليه؟ جاي اعمل ايه؟ جاي اعمل 1 2 3 فخلاص. فانا عايز ده بس، مش محتاج كل ده. فلقيت انه في فروق في طريقه تنفيذ الميديا كصناعه. طب وازاي كان النقله ان انت فجاه رحت بقى ان انت هتعمل حاجه لوحدك، حلو. وسبت كل الصرح ده. وسايب كمان بقى ان في معاك ريسورسز، عندك تولز، عندك حاجات تقدر عندك مدير تصوير وعندك مش عارف مين أيوة. انت بص انا الاول كان عندي قرار ان انا لما هوصل سن 40، انا عندي 45 دلوقتي، لما هوصل سن 40 انا هعمل اللي انا عايزه، مش هعمل حاجه لحد هو عايزها. لان انا اشتغلت في قنوات وفي مؤسسات كتير قوي، في الاخر هنمشي تحت السياسه بتاعت شغل، ودي حاجه كويسه قوي، دي حاجه محترمه هي جداً. شغلانه في الاخر، هي شغل ده يعني. طبيعي يعني. بس انا كان عندي اعتقاد كده ان انا لما اوصل 40 عايز اعمل حاجه انا بحبها. وبعدين لما امشي اقتل في الناس، اه حاجه انا بحبها، سامح أنا سند بيحبها، هبقى سيريال كيلر. اقول لك على حاجه، انا قدمت مشروع القصه الكامله ده زي ما هو كمخرج، مش ان انا هقدمه. اول مره اقولها والله. ورحت لحد من الاسماء اللي بثق فيها وكبيره، وقلت له انا عايز اعمل المشروع ده على الديجيتال، ووريته له تحويل الجرائم لقصص وتسرد وبتاع. قال لي ايه؟ قلت له مش هينجح، الناس مش هتحبه ومش هيسمع، وبلاش. ده قبل ما تعمل القناه، قبل ما اعمل حاجه خالص. القصه الاساس بتاعي. انا قصدي ده قبل ما وبعدين كلمت حد صاحبي مذيع كبير، قلت له صوته حلو قوي يعني، فقلت له اتكلمتني تعال عارف شوف صوت انا اقوم من الحلقه دي صوته خلاص. كويس. فقلت له انا عايزك تعمل ده بتاع. قال لي لا جرايم لا. فانا خدت القرار، انا هقدمه. انا ولا وقفت قدام كاميرا في حياتي قبل كده، ولا خدت التجربه دي. بس انا كانت في ناس تقول لي ان انا بشرح كويس، لاني كنت بعمل برزنتيشن في الوكاله عندنا يعني، في البرامج يعني كنا نعمل برزنتيشن للبرامج السنه والحاجات اللي فكانوا بيحبوا البرزنتيشن بتاعتي اللي هو اقعد اشرح. فقلت والله انا هطلع اقول يعني هيحصل ايه، انا هطلع اقول لا ما مشيتش عادي يعني. وكده انا عايز اجرب يعني خلاص يعني. فمعرفش لقيت الناس حبت الموضوع ده وحبت السرد. بس خليني برضو بس ما اشتغلتش على ده. لا ما انا لسه هقول لك. خليني اقول لك حته مهمه قوي، انه كتر الشغل مع ناس عندها خبره واسماء كبيره، اتاري ان انا كنت بتعلم منهم وانا مش عارف. يعني انا اشتغلت مع ناس مذيعين كبار قوي اذاعه يعني، فكنت الاقيه مهتم باللغه وبالحرف وبالالقاء خارج الالفاظ والنفس فاللي هو لما جيت انا اشتغل اكتشفت ان انا بعمل اللي انا كنت بتعلمه او انا بسمعه، اكتشفت ان انا بقيت اعمله. في نفس التوقيت انا قعدت شويه بقى، ودي حته مهمه بقى لاي حد عايز يروح للديجيتال. انا بشوف كنت ضد من زمان قوي، ضد فكره ان السوشيال ميديا ده عالم افتراضي. لا، هو السوشيال ميديا او الديجيتال ميديا بشكل عام هو تطور الميديا الطبيعي، شيء طبيعي فاهم، ولا عالم افتراضي ولا حاجه. لا، وهو مرايه للحاجات الحقيقيه اللي بتحصل في عالمنا. هو تطور اعلام عادي، تطور وسيله اعلام ومن غير فلتر. تطور وسيله اعلام. وبعدين هو في الاخر نفس فكره البرامج، نفس كل حاجه، الفرق ان هي بس بقت على الديجيتال. انت راديو، انت بقيت سوري كنت صحافه او مكتوب، بقيت راديو، بقيت تلفزيون، بقيت ديجيتال. الناس بتنقي اللي بتتفرج عليه طبعا، فدي حاجه طبيعيه طبعا. اقول لك بقى قصد عالم افتراضي، لا طب ما الصحافه ما كان فيها صحافه صفراء،
طب ما القنوات، في قنوات تحت السلم محدش يعرف مصدرها ايه. كتير. طب ما السينما كان في افلام مقاولات بتاعت ناصر حسين في فتره الثمانينات، كان الفيلم بيتصور في 3 ايام وبيتمنتج وبيتذاع. فما فيش حاجه اسمها ده عالم افتراضي، لا، انت اللي بتختار هتشوف ايه. طبعا. انا بشوف الدحيح النهارده بقالي كام سنه، راجل بيقدم محتوى عظيم. هايل طبعا. بشوف ناس كتير، اسماء كبيره يعني، بس انا ذكرت الدحيح، بس في اسماء كتيره قوي بتقدم محتوى محترم. كلمه بقى صانع محتوى اللي هي بقت تتقال جديده، يعني هي مش جديده. رئيس تحرير الصحف ده صانع محتوى، المراسل ده صانع محتوى، المذيع ده صانع محتوى، الصحفي ده صانع محتوى. بس هو اللفظ ارتبط بالديجيتال ميديا، لكن هو لا، هو من اول واحد اشتغل ميديا في الدنيا صانع محتوى. صانع محتوى، كل من يصنع محتوى للناس تتفرج عليه هو وتحبه. صانع محتوى. ودلوقتي الناس بقت، اللي انا بقيت واخد بالي منه ان بقت الناس بتروح للديجيتال عشان المحتوى الهادف طبعا اكتر. اصلا اكيد في خلاص. الانترتينمنت هتفضل طول عمرها وعشان موجوده. المصداقيه كمان. هو لا بس ده بالنسبة جزء له. كبير طبعا منها، لان هو بيشوف الحاجه وعكسها وبيبتدي وبعدين- هو يقرر. وهقول لك رأيي في الحتة دي، يمكن تبان شوية. أنا قدمت استقالتي 2018 بدون مقدمات، يعني أنا ركبت العربية الصبح، رحت المكتب بتاعي في القناة ده كان ايه النهار؟ في النهار، اوكي. وأنا كنت سينيور بروديوسر القناة ساعتها، ودخلت المكتب فتحت اللابتوب، وقبلها بيوم كنت قاعد مع مراتي قلت لها أنا عايز أستقيل وأعمل حاجة أنا بحبها. طب قلت انا واثقه فيك يعني، وعارفه انك اكيد مش بتتكلم بحاجه تافهه يعني، فجرب. وقدمت استقالتي. قعدوا معايا ليه يا سامح، انت ما فيش مشاكل، ما حصلش اي حاجه انا مفيش مشكله حصلت. قدمت الاستقاله ورجعت البيت، قلت انا هشتغل في الديجيتال ميديا، في السوشيال ميديا، موضوع بسيط وسهل وتافه. انا بشتغل في الاصعب في الميديا. خلي بالك ده مرض عند كل اللي شغال في طبيعي الميديا طبيعي. وبيروح سوشيال ميديا، دايما بيشوف ان السوشيال ميديا دي تافهه. بالموبايل يعني. ده وانا قاعد. وهطلع اقول كلمتين يعني، ما كله مظبوط. كله بيجيب ارقام. فانا قلت كده في الاول. اكتشفت ان قعدت 2 سنين بتعالج من المرض ده. والله العظيم 2 سنين بتعالج بس. انسى التلفزيون، انسى اللي كنت بتعمله في التلفزيون، انساه. هو ده حاجة تانية، ليه رولز مختلفة، ليه طرق مختلفة، ليه كتابة مختلفة، ليه مونتاج مختلف، ليه كل حاجة مختلفة. بس هو ولا أقل ولا أكبر، هو تطور، فلازم تروح له. لكن فكرة انك تتعامل معاه انه حاجة تافهة وانا قاعد كده في البيت هعمله، مش هتحقق حاجة. لازم تتعب، لازم تشتغل، لازم تفكر، لازم تعمل ابديت لنفسك. مفيش حاجة هتجيلك وانت قاعد، مش هيحصل. طب ومراتك كان رأيها ايه لما ابتديت، ورأيها ايه دلوقتي؟ بعد مرور 2 سنين حالة فشل ذريع موجودة، هي مقتنعة بيا، بس بدأت تخاف. لانه انا يعني. بعد ما استقلت الثقة اتهزت. لا، هقول لك اللي حصل ايه. ان انا بعد ما استقلت على طول، بعدها بسنة خلفت اول بيبي. فاللي هو يا نهار اسود، الوقت يعني في السوكة. بالظبط. بقى عندي ساعتها مشكلة بقى، انه هتعمل ايه؟ اذا كان معاك شوية فلوس اكيد خلصوا، واذا كنت هتعتمد على حاجات كده مش هينفع، فلازم تعمل حاجة. ففتحت شركة ديجيتال ميديا، وقلت انا بقى ايه، هنزل السوق اكسر السوق. قعد يتنصب عليا 2 سنين برضه. والله العظيم كل ما قابل حد يقول لي انا احسن واحد ماركتينج، انا احسن واحد معرفش ايه، انا احسن واحد. ده كتير، لان في الوقت ده كمان ما كانش الديجيتال منتشر، كان لسه قليل في الطلعه طبعا. وكان اي حد بيعدي جنبك بيقول لك اي كلمه بذلك صادق. انا جوه الميديا، انا جوه المطبخ، انا جوه. لما اجي اقول لك انا هنتج، انا هفتح قناه بكره، انا اقعد وانا مطمن. ليه؟ لان انا جوه المطبخ، فانا عارف. لكن انا جوه السوشيال ميديا، انا مش جوه المطبخ. ايوه انا مش فاهم الحاجات بتتعمل ازاي. كان اي حد بيقول لك اي حاجه انت بتصدقه طبعا. بس لما اشتغلت اكتشفت ان الديجيتال ميديا التطور بتاعه زي ما الناس بتختار، هو كمان لازم يعتمد عليك انت شخصيا بنسبه تتعدى 90%. يعني ما ينفعش في الديجيتال ميديا اتعامل بنفس الفكر الانتاجي بتاع التلفزيون، لازم ابقى كتيبه
بتعمل برنامج، حاول يخلي اعتمادك عليك في البداية بنسبة كبيرة قوي، وبعد كده ابدأ دخل الأفراد المفيدة فقط. عناصر مختلفة تساعدك في ومفيدة. فكرة أصل خلي بالك إنه إيه، السوشيال ميديا أو الديجيتال ميديا عامل زي المسرح، رد الفعل دلوقتي، وده السخيف اللي فيه. أنا بذيع الحلقة بيجي لي تعليق دلوقتي حلوة فبتبسط، وحشة فبتقفل، زي المسرح. انما التلفزيون انا بصور، او حتى لو هوا ممكن يجي لك تليفونين، ولو التليفون ما عجبكش قبل ما يدخل مش هتدخله، ان ما ده يعني مش هتدخله اصلا، ما بيحصل. انما السوشيال ميديا انا مش هتحكم، صح. ان بذيع الحلقه اي حد معاه موبايل ولا لابتوب ولا اي حاجه يخش يكتب لك. وبعدين بصراحه كمان هو في حاجه فعلا انا بحس ان هي ما لهمش علاقه ببعض. في سوشيال ميديا وفي ديجيتال ميديا. طبعا السوشيال ميديا ده اللي هو عادي فيسبوك وانستجرام واحنا بنبعت الحاجات لبعض صحيح. كاشخاص. صحيح. الديجيتال ميديا دي ده ميديا زيها زي التلفزيون، ميديا. زيها زي اي حاجه. بالزبط. انت الفرق ان هي حاجات اندبندنت، حاجات لوحدك مش تحت شركه. بالظبط. بس هو ده الفرق الوحيد. هو ده الفرق، لكن هي في الاخر ميديا وتطور طبيعي للميديا فقط. وفعلا فكره ان حد يتنقل من التلفزيون او حاجه واضحه وسريعه ممنهجه قوي وشكلها طبعا. وفجاه يروح للسوشيال ميديا. على فكره حتى بره، حتى للديجيتال ميديا، حتى بره مصر قليلين جدا على فكره عرفوا يعملوا كده. طبعا جدا طبعا جدا يعني. كانوا ناس وحوش يعني. انا عايز اقول لك ان انا كان اغلب اللي عارفيني عن قرب شايفين ان اللي انا بعمله ده عبط. اكيد. وايه يا ابني العبط اللي انت بتعمله ده؟ انت بتمشي قناه بكلمه، انت سينيور يا جدع، سينيور. انت الكلام كان بيتقال عملت كده بنفسك كده ليه؟ ايه اللي انت بتهببه ده؟ النهارده كلهم اكتشفوا انه دي الخطوه المظبوطه اللي كانت المفروض تحصل. انا جيت لواحده من القنوات، مش رجعت كنت في امريكا، رجعت قلت لهم احنا لازم نعمل IPTV ولازم نعمل القناه دي ديجيتال. انسوا التي في. اتقال لي ايه ساعتها؟ لسه بدري، ابدأ عشان تغلط وتتعلم. طبعا انا مش هتعلم كده، انا هغلط واتعلم. فابدأ واغلط عشان لما الموضوع يبقى هو اللي موجود تبقى انت واصل لمرحله انك اتعلمت. انت دلوقتي بقى النهارده بعد ما الديجيتال ميديا ابتدت تتطور جامد وبقى في برامج تقيله طبعا كتير، ايه المفروض دلوقتي لو واحد داخل فيها جديد؟ شايف المفروض الدخله تبقى عامله ازاي؟ يعني زمان كان ممكن الواحد يقول طب انا هجرب بالتليفون كده شويه واشوف. هل شايف ان هي برضو البدايه دلوقتي تبقى كده، ولا لازم اخش تقيل؟ لا، الموضوع اختلف، نسبه المنافسه بقت عاليه، كواليتي الحاجه بقت عاليه جدا كتير قوي وبقت عاليه جدا. ف ما ينفعش ان انت تبدا بس كواليتي حتى الفيجوال. لا بس ما يمنعش برضو يا سامح لو حد عنده فكره حلوه ولكن ما عندوش المقدره او الماديه ان هو يجيب يأجر الكاميرا وكده. هقول لك قصدي، يتست الفكره. هقول لك قصدي، انا ما بقصدش المعدات ونوعها، انا بقصد ان انت لو هتصور بيه موبايل راعي ان يبقى شكلك مظبوط. يعني ذاكر ما تاخدش الموضوع ببساطه. ذاكر، يبقى طالع محضر قوي طبعا، عارف ان انت مثلا هتدي كونتنت اي حد في الدنيا عايز ينجح لازم يكون فاهم مضمون. المضمون هو اللي بيعيش. انا لو شفت برنامج حتى على التلفزيون شكله شيك ومصروف عليه كتير هنبهر بيه مره واثنين وثلاثه، بس بعد كده اللي هيخلينا اكمل الكونتنت طبعا. انما مش الديكور، المحتوى نفسه. لا هو بتاع زمان لما كان يقول لك المحتوى هو الملك، كونتنت از كينج. زمان طبعا كان بس دلوقتي وقت الديجيتال لا هو بجد بقى دلوقتي كونتنت از كينج. والله لو انت ممكن يبقى واحد ما حدش يعرفه اصلا في الشارع خالص يعمل فكره حلوه. بس انا في ناس بتقدم كونتنت غريب قوي اللي هم بيقعدوا يجيبوا طبليه وبياكلوا. ايه ده؟ لا مش اللي هو ام صابر وام محمد بتعمل كفته على السرير. انا بشوف ان الناس لا ابعتها لك حبيبي. انا بشوف ان الناس دي حاجه يعني عمري ما هتفرج عليهم. فجأة لقيت نفسي مسحول مع عيلة من العائلات دي. والله العظيم شايف الكفتة الطرطش على المخدة. أنا عايز أعرف أنا ساعتها كان إيه اللي جوايا. عايز أعرف هي الناس دي بتفكر إزاي. جلد الذات. لا ده اسمه جلد الذات. لا هقول لك قصدي إيه. يعني أنت علشان
تحط طبليه وتجيب اكل وتحط كاميرا وتصور، انت اكيد عندك تارجت، انت اكيد مش تافه يعني، عندك تارجت. او عندك تروما، ايوه، او عندك اكيد عندك تروما. او مشكلة عندك وقت نفسية. مش لاقي حاجه خالص تعملها. طب ما تجرب انسى رايك الشخصي واتفرج عليه، شوف بيقول ايه، مش يمكن يكون بيقول حاجه كويسه في وسط الاكل، بيقول حاجه كويسه. فقعدت اتفرج، لقيت مثلا ايه، حاطين فيديو حوالي 30 دقيقه، مفيش جمله مفيده اتقالت خالص، بس عليها ملايين هو الفيوز. ملايين الفيوز، وهو عمال يقول لها المحشي ده عملتيه ازاي، تقول له عملته بكذا، شيء عملتيه ازاي، عملته بكذا، والناس مبسوطه. قلت ادخل على التعليقات اشوف يمكن الناس بتشتم. فجاه لقيت الله يا ام فلانه، ده انت عامله الورق العنب شكله حلو، ده انت عامله كذا. بس بقول لك ايه، حتى ما هو أيوة، القنوات الهابطه ما هو ده كونتنت كانوا بيعملوا كونتنت ده قذر طبعاً. والناس طبعاً. كانت بتقعد تتفرج عليه. طبعا. التت، يلا فاكر يا لا والله هي ده الاسم اللي كنت بحاول افتكره. أخويا يلا. عارف مش كان في قناة سترايك التت. باين ولا كانت اسمها ايه، كان في واحده تانية تت وحاجه تانية. وفي توك توك وفي حاجات كتير قوي. في مره بمناسبه قنوات التك والحاجات اللي هي الغريبه التت لو سمحت. ولا التت دي. كنا عايشين قناة عليها التت. بلا أنا إذنك. كنت دي خدت فتره. خدت رقات من حياتنا التت. وفي القهاوي يابا دي كانت انا وانا قاعد بتفرج عليها مره، لقيت على السكرول بار اللي تحت ده او النيوز بار اللي تحت ده بيمشي ده، لقيت مكتوب ايه، الشيخ اللي مش عارف مين المغربي ليه خواتم عليها خدام. انا قلت ايه وحاطط رقم وويب سايت وبتاع، فدخلت على الويب سايت وقلت اعمل حلقه عن الخاتم المسحور. الحلقه دي نزلت عندي على فكره، وبعت له انا عايز افهم اجيب الخاتم ده منين. قال لي احنا في المغرب، وانا واثق انه مش في المغرب يعني، بس احنا في المغرب. هو ساكن في العماره اللي جنبك. فاول ناحيه في ناحيه في الدور الرابع. ولقيته قعد يقنعني بحاجات، وفي الاخر ان سعر الخاتم وصل لحوالي $3000. ولقيت ان الناس بتشتري، بيحط له بقى ايه، خادم على الخاتم، على الخاتم ده يحط له بقى ايه، خادم رزق وخادم معرفش ايه، تفضل لابس الخاتم. فقلت ادخل على الريفيو بتاع الناس دي افهم. ده انت قاعد بص رايق. انت تعمل كفته على السرير احسن يعني. قلت افهم هي الناس دي بجد اشترت او ايه الريفيو بتاعهم. لقيت الناس بتكتب مثلا انه ايه، انه جاب الخاتم ده وما فيش حاجه حصلت. الشيخ بيرد عليه يقول له ايه بقى، انت هو نيتك مش ما صافيه. عملش الحاجه اللي طلبت منه، ما حطوش تحت المخده. هات الخاتم تاني هشغل لك القدام هحطه لك في الشارجر. وتفضل الحاله دي شغاله. رزق الهبل على المجال. هل الناس دي مش موجوده في المجتمع؟ ما موجودين. طب بقول لك ايه، احنا واحنا بنتكلم دلوقتي انا اكتشفت حاجه، ان فعلا قناه التت والحاجات دي كانت بدايه التيك توك. طبعا. فكر فيها. انا حركت حاجه جواك. انت التت دي بقول خليتك لك بص إيه؟ نورت ازاي، كنت هتتنام من شويه. نفس الكونتنت نفس الكونتنت. نرجع بقى لحته التربيه اللي كنا بنتكلم عليها زمان ما هي- في اول الحلقه. هي هي دي هي دي. ايوه بس صح. والله الكونتنت بالكومنتس تحت، فاكر زمان الكومنت اللي هو ازيك يا حنان انا بعت أيوة. لك والله هي وارقام التليفونات. وخلي هو بالك التيك توك كان في برامج مسابقات بيحط صوره تامر حسني بواضحه، ويقول لك مين النجم اللي على الشاشه. أيوة. والناس أيوة. عماله تجاوب. أيوة. يقول لك واحد كان بيكتب مثلا هشام سليم وهو تامر حسني. فالناس دي ما هم دلوقتي اللايف اللي على تيك توك ايوه هو تطور بس. صح جدا والله. هي وانا نفس اول مره الناس اخد بقى اللي بالي. كانت بتكتب التعليقات دي، هي نفس الناس اللي بتكتب دلوقتي التعليقات دي. اللي صح. بقول لك ام صح. عمر دي اللي بتقعد، مش ام عمر عشان انا بحب ام عمر، اللي بتقعد دي بتقعد على الناس اللي بيقعدوا على الطبليه دول. انا دايما بفكر ازاي انك طالما خدت من وقتك دقايق تعمل حاجه، يبقى اكيد عندك هدف. الناس دي اكيد ما بيقعدوش يعملوا اكل بدون هدف. فاكتشفت لا، ده هو ده. لا بلا هدف. لا هو بلا هدف، هو واللي بيتفرج عليه بلا هدف. أيوة، زيه. أيوة. هو طب ايه اللي جاي بقى؟ الاي اي. طبعا انت بقيت تستعمل اي في شغلك؟ انا بستعمل اي بقالي سنتين. في ايه بقى؟ بص انا هقول لك السبب ايه. انا لما جيت اعمل الجريمه مش متوفر قدامك غير صوره المجرم فقط، واحتمال يكون صوره البيت اللي عمل فيه الجريمه. فانت بتعمل ايمج فانا عايز اعرف وهو بيعمل التليفون ده عمل ايه، وهو شاف ماشي عمل ايه، وهو قاعد في بيته عمل ايه كده يعني. فبدات اجيب الصور الحقيقيه دي واتعلم اي ازاي
تصنع من الصورة دي سين مشاهد حقيقية، مشاهد أقرب للواقع للي حصلت. فتعلمت تكتب له ايه عشان يطلع لك انه المشهد. مثلا انت طلعت صورة المجني عليها، فانت في القصة في ان هي كلمت حماتها في التليفون، مثلاً. فبتقول له خليها تبقى ومعاها اكنها ماسكة التليفون بالليل وهي قلقانة، فيساعدك وانت بتحكي تحط انسرتس بالظبط، وهي متوترة وهي بتضحك حلو وهي أوي. بتعمل. حلو ده أوي. برنامج اسمه ايه بقى؟ ميد جورني. ميد ده جورني. ميد جورني. ده بس بنفيد الناس عشان لو طبعا. لا ده خطير. بس ما بتستعملوش في كتابة. لا خالص. في ناس بتكتب السكريبت على من تشات جي بي تي او غيره يعني، بس انا بشوف دايما انه اصل الكتابه دي ما ينفعش اعمل كده. صح، بالذات ممكن. ان الشغلانه كده ما ينفعش. العنصر الإنساني اللي جواه. لازم يبقى موجود. طبعا. انا كنت انا وخالي قاعدين بنتناقش من كام يوم، هو راجل تقيل في اليونسكو ترميم اثار، فبيكتب ومحاضرات ودكتور وكده. فكنت بقول له لقيته بقى قاعد فاتح ايميلات بقى فبقول له خالي انا ممكن اخلص الايميلات دي في 5 دقايق، بس قول لي انت عايز تقول ايه. فبقول له تشات جي بي تي وبتاع وعيش وكده. فدخل بقى معايا في محادثه اللي هو لا طبعا انا ده شغلي، وده اللي انا بشرحه للناس من وجهة نظري بطريقة كتابتي بالزبط. ببصمتي، ما ينفعش اروح. فوصلنا في الاخر انه ماشي الحاجات اللي هي في شغل انا بقى اللي هو بودكاست مثلا بنرد على ايميل سبونسر مش عارف ايه، لا ده مش لازم احط التاتش بتاع باسل، مش فارقه، هو احنا واصلين لاوبجيكتيف معين. انا بينفعني احيانا في انك مثلا بسيرش على حاجات اسرع شويه. يعني هو مفيد في الحته دي. يعني مثلا كنت عايز مره اعرف في قانون كده في نيجيريا اسمه 404 تقريبا، ده قانون النصب العالمي، لان معظم الايميلات النصب اللي بتجيلنا من نيجيريا اغلبها. فطلع ان ده قانون موجود في نيجيريا وان عمليات النصب دي منتشره هناك قوي. فكنت عايز اعرف معلومات عنه اكتر، ففادني بقى جاب لي كل الداتا. فبتستعملوا ريسيرش يعني ريسيرش اكتر. ريسيرش وايمجز بالظبط كده. اديتنج. لا ماشي. انا اديتنج ده بحس انه لازم انت كت في حته في حاجات مهما حصل عايزه سنس بتاعك، ما ينفعش. انت كنت بتقول لنا بره كمان ان انت بتعمل شغال على حاجه اسمها حاجه مسرح، او بنعمل مسرح الجريمه، حاجه مختلفه شويه كده ان شاء الله. يعني ان شاء الله باذن الله في شهر 9 هتبقى اول العروض. احنا عاملين زي ده مسرحيه اسمها مسرح الجريمه. مسرحيه او مشروع اسمه مسرح الجريمه، جواه مسرحيات بقى كتير. المسرح الجريمه عباره عن جريمه بتتمثل على المسرح قدام الناس، بس مؤلفه مش قصه حقيقيه. تمام. وبعدين بيتم الاشتباه في 3 أو في 4، والجمهور بقى الجمهور هو اللي بيختار. لذيذه قوي، لعبه لذيذه جدا، زي كرومبو، زي اسكيب روم والحاجات دي. زي اسكيب روم اللي هي فكره دي هتعملها في مصر. بقول لك ايه، هتكسر الدنيا يا رب. انا اعرف ناس اصلا بيسالوا على حاجات كده اصلا. احنا كنا بنعمل ده، بنقول ايه، ان انا عايز ان يبقى فيه انتراكتيف، انك تحضر العرض، ومش بس انت تحضر تفاعلات ما بين الجمهور ولازم وانت بتحضر تركز في الجمل وفي التصرفات الممثلين وفي كل الاحداث، نظره غير نظره، كل حاجه، لانك احتمال التصرف ده هو اللي يخليه. بقول لك ايه، لذيذه قوي والله، والناس طالعه شاكك في الواد ده وبتاع. اعلنا عنها من حوالي يعني قبل رمضان بحوالي اسبوعين. وهتبقى فين؟ في مصر هنا، مسرح بقى، وهتتذاع على منصه. عارفين خلاص انهي مسرح وكده ولا لسه؟ لا لسه أوكي. هيتم الاعلان عنها قريب. وهتنزل كمان ديجيتال. هو بس بيقول لك بلاتفورم هتتعرض على منصه. هتتعرض على منصه كمان. بس هي في الاصل مسرح. اوكي. بس لذيذه قوي يعني. شكلها واتشت كده طريقه يا رب، بس يعني لسه مش عارفين. واتشت بياخدوا الحاجات دي، شبه الحاجات دي. واتشت عظيمه طبعا، بس لسه مش عارفين هتروح فين. ماشي. وشايف انا لما بتيجي تقعد تطور في الكونتنت بتاعك، شايف نفسك بتقعد تطور فين، او انت بتقعد تحسن؟ لان اكيد بتحس عند حته. انت عملت حاجه دلوقتي كام حلقه؟ كتير يعني، مش يعني فاكر. في الالوفات او مثلا في ال 500 مثلا. لا انا وصلت لحوالي 600 وحاجه. اوكي. ازاي بتقعد تحسن؟ يعني اكيد في حته معينه بتحس اللي هو طب لازم اقدم حاجه مختلفه شويه. شايف التطور فين؟ انا مقتنع جدا بان اي حاجه في الدنيا ليها عمر افتراضي. لو انت ما طورتش نفسك هتموت. وفي
كل كام شهر بيطلع ناس، طبعا. فاذا انت ما طورتش نفسك باستمرار ما حدش هيستناك. انت شايف التطور فين بقى؟ انا بطور في المضمون باستمرار، بطور في التصوير باستمرار، بطور في العوامل المساعده اللي تخلي اللي يتفرج عليك يدخل في المود اكتر، يدخل جوه القصه اكتر. بجرب حاجات وبحترم قوي اراء الناس في الكومنت. يعني لما حد يقول لي مش حلو ما بعملوش تاني، حد بيقول لي كويس بزود فيه. يعني بعمل ده دايما، بنذاكر الناس. ولقيتك انت كمان بتخش في لايف، بس مش كتير. مش كتير بس تيك توك عملتها. ولا؟ لايف تيك توك ده جيت ادخل حد قال لي ادخل وتعالى وتكسب وتعمل، ما بعرفش. لا بس انا شفت انت عملت قبل كده حاجه لايف مع دكتوره سمر، صح؟ دكتور سامع عبد العظيم. ده كنا عاملين بودكاست لايف. اوكي. ده حاجه تانية خالص. كنا على تيك توك بنناقش قضايا الطب الشرعي بس على لايف. طب انت في اول حلقه قلت لي في حد في الطب الشرعي ممكن دكتوره سامر عبد العظيم، دكتوره شيرين غالب، دول يعني مدرسين الطب الشرعي في كليه الطب سواء القاهره او عين شمس. طب دي رساله موجهه من البودكاسترز للدكاتره المذكورين. طبعا احنا عازمين. انا هبلغهم والله. دكتوره سمر حته بقى، ودكتوره سمر ودكتوره شيرين غالب، ودكتوره شيرين غالب، انتم معزومين عندنا في البودكاسترز وهتتبسطوا. بجد هنمشي حته هنمشي بقى ايه، هنمشي في حريق. لا حريق ده معمل جنائي. بس ده ما معمل تجوزش بقى، ما تجوزش. هم الاثنين معزومين واقفل على الطب كده. الشرعي. لا انا بتكلم قصدي بعد كده ناخد بقى معمل جنائي بحريق بكلام. انا عايز اخش في الحاجات سبب وزمن الوفاه. انت مش كنت بتقولي في حد خبير حريق؟ ده معمل جنائي. انا بجد على فكره عايز اسمع. هتستفيد جدا. نعمل الجريمه الكامله في الاخر، مفيش. نقعد بقى نمخمخ. صعب. بقول لك ايه، بجد الموضوع طلع اصعب بكتير من اللي كنت متخيل. جدا جدا. ايه ده؟ والرئه مش عارف مين ولقوه في الميه جداً. مختلفه. لا هو موضوع بجد صعب. لا الطب الشرعي بص هو بيحدد سبب وزمن الوفاه. المعمل الجنائي بيرسم سيناريو الجريمه تقريبا زي ما حصل. هو انا فعلا نسيت اسالك، هو دلوقتي ازاي لما بيلاقوا مثلا زي حاجه زي سفاح الجيزه، ماشي، قصدي سفاح التجمع، لما كان هو بيحط الجثث في حتت مختلفه، فده معناه ان كان المحاضر كانت بتروح في حتت مختلفه. ازاي المحاضر يعني بيعرفوا ان ايه ده يا جماعه بيحصل نفس الحاجه في كل الاماكن؟ بصمه. ادي الله يعني لا تعالى لي ازاي. الله. لا انا بتكلم بيبلغوا بعض ازاي. أيوة. مش بيبلغوا بعض ازاي. اي جريمه قتل واي جثه بيلاقوها فبيتم ابلاغ بالمواصفات الجثه ومكانها. ماشي اوكي تمام كده. بتروح على الطب الشرعي. ماشي. في الطب الشرعي هم اللي بياخدوا بالهم. الطب الشرعي بيقول ماتت ازاي. تمام. فلقوا فيها ماده كذا وطريقه القتل كذا وميته بقالها قد ايه. ماشي. فيكتشفوا ان نفس الجريمه دي بالظبط مع ما انا قصدي بقى مين اللي بيكتشف ده؟ الطب الشرعي بيبعت التقرير. فيبدا خلاص كده النيابه بتعرف ان ده غالبا المرتكب الجريمه دي واحد. لا ما انا بحاول اساله. النهارده في 4 جرائم. المباحث البدايه بتبقى من المباحث. فالمباحث هم مش قاطعين على بعض. هم بيعرفوا يعني بيكلموا بعض. ايوه بس قصدي من كتر المحاضر هم بجد بعد كده بيقعدوا يقولوا ده في محضر فمش عارفين اللي أنا شبه ده. اللي انا شفته بس نقطه بس انه اي جريمه حطها في اي مكان الا جرائم القتل دي ليها اهتمام مختلف تماما. ماشي. لازم يجي ولازم يتجاب عشان كده ليها حاجه اسمها حق الدم. ماشي. ده لازم يجي. يعني لو لقوا جريمه قتل لازم يدوروا عليه. ماشي كده فهمت. ماشي. فجرائم القتل تحديدا يعني. لا انا انبسطت جدا الصراحه. والله انا اتبسطت جدا ويا رب ما يكونش يعني الموضوع تقيل. لا خالص ده خفيف جدا. ده فراشات. انا عايز اقول لك يعني ايه ده الحلقه الخفيفه اللذيذه جدا. معقوله ما اشعرتش. لا خالص. شكرا جدا. كان معكم
الأستاذ سامح سند ملك الجريمة والقتل والدماء المتناثرة في كنبة البودكاسترز، وباسل الألزار وكريم ريحان. وإلى لقاء آخر مع جريمة جديدة وأصل الحكاية. اصل الحكايه. نورتنا سموحة شكرا والله. شكرا بجد والله، بجد على اتبسطنا قعده بوجودك. تحفه. بجد اتبسطت. ممكن تقول لجمهورك ما يشتمناش عشان احنا لا، دايما ما اي حدش- حد بيجي يوتيوب ما حد- جامد فيه لا. بيتسبلنا، ما اعرفش ليه. ما بالعكس، اعرفش. ده احنا اتكلمنا كلام حلو قوي طيب، وشرحنا قول لهم حاجات بقى، قول لهم كتير. مش والله اتكلمنا كلام آه. كويس، محدش يجيب حاجه. انا بقول لكم اهو اشتكيكوا، هخليه يعمل لكم بلوك من القناه. ميرسي يا سموحه. ميرسي جدا. حبيبي. شكرا. انت وصلت نفسك لكده، او ممكن تتعامل معاها برضا. انت وصلت نفسك لكده، اي ما طائره هو حد هتضربنا عارف. ولا ايه؟ دي داخله ده فينا هيركن احنا. هنا، هيركن في البلكونه. دي داخله فينا احنا. مش طيران ولا ايه ده؟ هليكوبتر. ايه ده؟ سوبرمان.